كزمر يكبر نسمو هاليلويا كزمر يكبر نسمو هاليلويا كزمر يكبر نسمو هاليلويا كزمر يكبر نسمو هاليلويا كزمر يكبر نسمو دسبل نا يسوس منفس نلعلي حفابيلني حاتياتي تحدي قلي هاليلويا كزمر يكبر نسمو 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 هاليلويا እግዚአብሔር ዝተባረኸ ይኹን እግዚአብሔር ዝተመስገነ ይኹን ለሞውን እግዚአብሔር ሰናይ ነገር ንዓና ኣለዎ እግዚአብሔር ዝተባረኸ ይኹን ፓስተር ይኸዕድሞ ጊዜና ክንጥቀመሉ መታን እግዚአብሔር ይባርኩም ዌልካም እስከንበሎን ፓስተር እግዚአብሔር ተመስገነ ይኹን ተማሊ ከም ተዘራረብናዮ እቲ ሰበይት ተፈጠሩሉ ምክንያትን እሱ ያ ተዛሪባተን ማለት ያ ሎም ዓልት ኻ ንሕና እቲ ተፈጠርናሉ እቲ ዝኾናዮ ምፍላጥዩ ምክንያቱ ሙኻንካ እንድሕዳኣ እንታይ ሙኻንካ እንድሕዳኣ ዘይፈልጥካ ንምንታይ ከም ትነብሩን ክትፈልጥ ኣይትኸልን ኢኻ ስለዚ እቲ ናይቲ ክትኮኖ ናይቲ ክትነብሮ ናይቲ ክትመላለሶ ዘለካ ህይወት ወይ ከዓ ቅዲ ክትፈልጥ እንተዳ ኮይኑ መጀመርያ ፍልጠት እንታይ ሙኻንካ እዩ ዝቀድም ካብ ፍልጠት እዩ ዝቀድም እምበኣር ሎም ዓልት ንሪኣ ሰብኣይ ዝብል ኣርእስቲ እንድሕር ሒዝና ጽቡቕ እዩ ሰብኣይ ዝብል ኩላትና ከም እንፈልጦ በመጀመርያ በመልክዕ አምላኽ እተፈጥረ ተባዕታይ ሰብ ማለት እዩ እዚ ሰብኣይ እንድሕር ኢልና ኣብቲ ትርጉሙ እንድሕር ዳሪና መዝገበ ቃል እቲ በመጀመርያ እተፈጠረ ተባዕታይ ሰብ እዩ ስለዚ حوسواس زمن انديو حجي تي ببيولوجي وهبنا تبعتاوي زخونه صوتا زلوو نسو سبعيو سلازي ازي تقداماي كا نايسب مالتيو ادم كمنريو بتا مزفطرت حده 26 كنرا خلنا كوميز بلنا املاخ بملكعنا كمثلنا سب نقبر تعالى مخا نعاسا بحرن نعواف سماين نانسسان نبزل مدرن ام مدر لمم نزبل كله لممتان يجزؤ بلا تبل مالتيو سلازي كمزي اقدمنا زبلنايو سبعي كترجم كله السيوتي املاخ بمجمريا كاب حمد مدري زفطرو سبعي مالتنا هنا تبعتاي صوتا ويكا تبعتاي سب ابز معرف زخن ريو خلنا እግዚአብሔር ካብ حمد مدري كم زغبرو نري مالتي ካብ حمد مدري غبرو يبل ابز معلت زي تناي سب كلن تناز بحال شعو معلتي تفطيرو مالتي ካብ حمد مدري سب سريحو እግዚአብሔር كمزي تذكروا تخونوا قلعت كلنا ماي مسوقعه ጭቃ ጌርና ሰብ ንስእል ድሓር ዓይን ንገብረሉ ዶ አፍንጫ ንገብረሉ ድገርም እኮ እዩ አምላኽ ዝገበሮ እኮ እሱ ማለት እኮ እዩ ተአምላኽ ዝገበሮ ኢና ንገብር ዘለና ማለት እዩ ሕጂ አብ አፍንጭኡ እስትንፋስ ህይወት ኡፍ በለሉ ምሽብል አበይና ያፍንጫ አፍት ናይ ጭቃ አፍንጫ እዩ ተረዳህና አላ አፍት ናይ ጭቃ አፍንጫ ድሰርሖ ልክ አቡ እዩ ኡፍ ይልሉ ምክንያቱ መጀመሪያ በሐመድ لك كم زين حنا ماي مسوقعه نسب
سريحنا رأسي عيني أفنجا إذني قال نجبر لكعكم يقدم أبو حمد الديزاين كن كم نفع قرات هاي كم نفع كاربنتر نقوله تربات نقوله قال نقوله كيلا مالت مشالو تناي እግዚአብሔር عقمسي بلعل كستايو غيرو مالتي دحار مسرحو ابتناي ጭቃ أفنجا نادم اوف يللو دحار انتا يبل هياو نفسي كونه يبل هجي ابزا ساعات زي انبار اتحمد نامنتاي مصيو نفس غا مصيو مالتيو استي نفسي زبحال كاني ابو الله مالتيو تا نفسي بعدما يمسحون دو تزاري بياخو ناي سغا هيوت مالتيو ناي سغا هيوت نفس مسوصت مش يبقى سغا ناي سغا هيوت يا تا نفسي ግን ናይ ስጋ ህይወት ኮይና خلص ክነሳ ግን አብአ እንታ ያለው ፍቃድ አለው ስምዒት አለው አእምሮውን አብኡ ተሐሳባት ወይ ሕልናውን አብኡሎ ልክ ሳልሳይ ከአት መንፈስ ሰብ ዝባሃል መንፈስ ሰብ ዝባሃል ካሎ ዘካርያስ 12 ቁጥር 1 እንድሕር ዳሪናዮ ንመንፈስ ሰብ አውሽጡ ዝደኮኖ ትብል ስለዚህ ሰብ ውህደት መንፈስ ነፍሲ ስጋ እዩ ስለዚህ ሰብ መንፈስ አለዎ ነፍስ አለዎ ስጋ አለዎ እዚ ሰለስተ ኣብታ ሓደ ጊዜ እግዚአብሔር ኦፍ መስበለሉ ኮይኑ ማለት እዩ ካለ ኣብዘ ፍጥረት ካብ ቀዳማይ መዓልቲ ክሳብ ሓምሻይ መዓልቲ ክትሪኡ ከለኹም እግዚአብሔር ጽቡቕ ምዃኑ ረአየ ይዝብል እቶም በሓሙሽተ መዓልቲ ዝተሰርሑ ንመን እዮም ነይሮም ነቲ ብሻድሻይ መዓልቲ ዝፍጠር ሰብ ስለዚህ በሓሙሽተ መዓልቲ ጽቡቕ ምዃኑ ረአየ ክብል ጸኒሑ ነቲ ምእንትኡ ኩሉ ዝገበረሉ ሞ ንዕኡ ምሰምጽኦ ግን ኣብቲ ቦታ እንታይ ትብልታ ጽሑፍ ኣዝዩ ብዙሕ ጽቡቕ ምዃኑ ረአየ አሜን ስለዚህ እቲ ሁሉ ናይ እግዚአብሔር ቀዳማይ መዓልቲ ሰማይ ምድሪ ገለ ሁሉ ብርሃን ምፍላይ ማይ ገለ እዚ ሁሉ ስራሕ ነቲ ብሻድሻይ መዓልቲ ዝመጽእ እዩ ስለዚህ ሰብ ክቡር ፍጥረት እዩ ማለት እዩ አዳም بخمزي تفتيرو مالتيو تقدماي سبعي نبلو دلنا مالتيو سبعي كاتهم دونغي خمز مصاخم بمجمريا بملكع املاخ التفتره تبعتاي سب مالتيو حجي هيوان كاب ادمه تفتيره صنيحو سبعي كاخاب سبيتي مالتي خم تصحف زنغرنا سبيت خمنه كاب سبعي كخمني كاب سبيتي مليسو سبيتي اتوم صزلا مالتي تصحف كوميد بلنا سلازي السبعي بينو مسرعايو جن اذا بينو مخانو مسرعايه مع سيازي كلهم انسسا اتفطروا بقدم ادم احلفوهم مالتي እግዚአብሔር بينو خلو بز قدميو مسحلفهم كم تنسو زصوعهم سمهم كم اخونه يدبل سلازي كلهم بقدميو حليفهم توديهم سلازي نعو تخون كا يلان حجي مالسي نعو تماساسل يلان سلازي እግዚአብሔር كا خمزي يبل أبكلت زفترات 18 እግዚአብሔር أملاك كا سبعي بينو خون صبوق أيكونن نعو اتبقى دغافيت كغبر لي ابلزا سبعي صبوق مخانو بينو خون صبوق أيكونن تبل كل غزي انت حزنا صبوق مخنياتو بزي سبيتي ملئات كم زي بالكام مفلات نبعلو نتا سبيتي بخبر محاس ما انت خوننا ازي صبوق أيكونن زبل بزي سبيتي مخان اب عمرنا كل غزي انت قاچله صبوقي مخنياتو اتي زود سبعي كم زخونت نسا مصحف قدس تزاري بلو كبرت سبعي كم زخونت تزاري بلو سلازي تي بزي انستي كنكون كم زي نخيل تي كنفلطو كل غزي صبوقي سلازي صبوق ايكونن مسبله እግዚአብሔር ዝወሰዶ ስጉምቲ አዳም ከቢድ ቃሳው ደቆልይ ይድብል ደለ ሁሉ ፈጥይርሉ مسكونه كفترلو ندحر دا اخوينو انت خغبرلو مقصلتا نايت خينبره كله زغبرلو نع اخ سرحلو نهيوان ادق يسو يدبل كامتاي وسيدو ايدبل دستلو مش حاجه ብዙ ሐሳባት ከተርጉመው አሁን ጽብቆም ተርጉማ ካመሰንገላይ ካብርዕስን ተዝወስድ ይብሉ ክልተ ርእስ ኸውን ሐቀ ካሊ ማለት ሰኻበ ወሲዶ ተኽስታይ ሰብ መስራሕ ግን ካብርዕስን ተዝወስድ ክልተ ራእስ ኣብ ሓደ ገዛ ኸውን ሐቀ ካብ እግርን ተዝወስድከ ከይትርገጽ ይብሉ ሕጂ ከምታይ ተወሲዳላ ካብ ጎኒ ቲ ማእከላይ ቦታ እጂ እቲ መፍጠር ዓላማ ግን እንተቅለምናሉ ጽቡቅ ንዑ ትበቀ ደጋፊት እስክንበላ ዚኣኻ ስለዚህ ሰበይተይ ንዓይ ትበቀ ደጋፊተይ ያንበል ነዛረብ
دحونا خاخن كيدينا مسو خا صبق مالسي بدحريان ناتزاربنا خن كيدينا صبق يزخون املاخ تمسكن يخون سلازي نعو تبقى دغافيت كغبرلو بلا يبل سلازي تمخنيات مفتارا حدا اقدمو بزي سبيت كخون صبق ايكونن يلو كخون كله ختمص خلا خميلا مصيا نعوس انتي تخون اتبقى كوينا مصيا سلازي السبعي قدامايو نعوها اتا سبيتي كم تفطرت نري اسران كلتن اب كلتا ادن ببدلخو انتي بلا اسران كلتن شعو اغزي ابير املاخ دما نتخب سبعي زوسدا مسنجله سبيتي غيرو سرحه امو ناب سبعي امصا يبل حجي اسران سلسن كاروا ات سبعي كا حجي ابزي انت يا خوينا مسيلكم ادقيسو سريحلو اتسيو غنا امصيلو هراي زي اجي كنولد كلنا اين ذكرناني كنموت كلنا اي فلطناني كنمرعو كلنا نحنا تا اب هيوتنا اكسرسايز نغبراكو مرعا حقه امبر كنولد اين مرص اين حري اجي ولا بزي اي قلد سرحو دلو ابي باتوليده قال مسبل ثم قول عده تريو مالهم نيجيريا جيزس قالت يهدمو قال لو تريو مالهم حقه تمرص نيركا تتخون ابي كلها ابي صعم عديلكا امريكا متولدنا كلاتنا زي بروسس اي محلون حقه اي محلون حجي انت يا خبل دلي ادق يسو يسرحلو كهبا خلو جن اتسي هيبو اتا اب عدمينا تفلط ديكم اكسرسايز نغبرنا هنا انت عليا مرعنا كم نولد ابي نولد معاز نولد ناتنا يكون معاز نموت مع ابي نقبر ازيتات كله ينفلطنينا ابتسبنا حقس بزين نفلطو ابتقاسبنا بكي بزين نردو مرعاغنا اسمع ذا مرعات بحال قرايوا بعلخا اتسيو امصيل مستسئ هيبويد انتي مالتي كزاربالو خمرصالو ادقيسي يسرحلكا ግን اتسيو يهبكا تبل زيا بطعميا حجي كمي كم زخونه رايوا 24 قطر رايوا 23 قطر رايوا ايت سبعيكا وطي ادلا او صبقتي ريخون بولو خمس خمي غيركا تفلط امصيلو طرحي ادقيسو سريحلو كم صاخلو ግን انت غير ولون عدا تسيلو تبرابيرو زربو سمعوا كيدان دحرزي خا እግዚአብሔር አቆይሞ ትገርሚ ايت سبعيكا بعلو ازب قد مقش نبلو حجي اب قد እግዚአብሔር قداماي كيدان زأسر እግዚአብሔር اب قد እግዚአብሔር زاتو كيدان زي كم زنحنا اب قد مقش ناتو ات سبعيكا ازيا عصم خاب عصمي سغا خاب سغايا كاب سبعي توسيدا يمو سبيتي خا تبحال بلا يبلدو من نغيروا كابو موسادا نبو ممصا تعينت فلطتي ناي ادم ابتي غزيتي كستايو ግን እቲ مزرابو ግና እቲ زعابي ነገር እዚ ኺዳን زاتوي قدم موسى دون عام سمصالو እዚ ዘረባዚ እዚ ዓጽሚ ካብ ዓጽመይ ስጋ ካብ ስጋያ ካብ ሰብአይ ተወሲዳ እሞ ሰበይቲ ትበሃል በለ ምስ በለ ብድሕሪ አንታ ያላ ተጻሒፋ እዚ ዘረባ አዳሚ ብድሕሪ አግንታ ያላ ስለዚ ደ ትብላላ በልካ ስለዚ አትብል ብድሕሪ አዘላ በልካ ስጋያ ዓጽመያ በልካ ስለዚ ሳምስ በለ ሰብአይ አቡኡን አዲኡን ይሐድግ ምስ ሰበይቱ ኸአ ይጠብቅ ሓደ ስጋ ይኾኑ ዝብል ስሙ ሕጂ ኣብዚ ግዜ እዚ ሰብአይን አቦና አደን አለው ዲዮ እሶም እንኳ እሶም ንባዕሎም ቶም ሄዋን አዳምን አቦና አደን ይብለውም ግና ስርዓትን ሕግን ኪዳንን ቅድሜኻ ይጸንሕ ቅድምሰን ነቲ ካብኦም ብድሕሪት ዝመጽእ ግና እግዚአብሔር ድሮ እንታይ ይገብራሎ ስርዓት ይቆማሎ ኣብዚ በልካ ስጋ ካብ ስጋይ በልካ ዓጽመይ ካብ ዓጽመይ ካባይ ተወሲዳና ባይ ተመልሰትያ በልካ ስለዚ እዚኣ ኪዳኒ ደቆም ዘሎ እግዚአብሔር ስለዚ ዛ ጽሕፈት እዚኣ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ማቴዎስ 19 ክትረኽቡ ኣይኹም ሰብኣይ ዶን ሰበይቲ ክፈትሓ ይኽእል እዩ ምስ በሉ ብስሓተትዎ እቲ ካብ መጀመርታ ዝፈጠረ ሰብኣይን ሰበይትን ገይሩ ፈጠረ ሰብኣይ ምእንቲ እዚ ኣቡኡን ኣዲኡን ይሓድግ ዝብል ንዓ ጠቂስዋሎ ኣብ ኤፌሶን 5 ምዕራፍ ከዓ
مليس تقيسوا له إزياء دحري آدم بفلاي تسلز تبل رأيوه تسلزي ما تحازي نايتي آدم دكيسو تسريحة خاء مسمته بفقاد يوسد الله أبزي بفقاد يوسيدوها إزي أنت إياه سجا خاب سجاي عصم خاب عصمي كباي توسيدا نباي كأتمليسا ناتيا تامر عن جبر زي بعلنا تزاريبنا تفاتينا متينا أبكدمي خساي نأتو مالتي سلزي سبعي أبونا ديني حد كله أبتي جزيهم أبويله أديله كابو ميز جمر أبونا أدن كابو ميد جمر سلزي سرعات حقن كل جزء أي فلت أني أي بهالين سرعات حقن كلمة خايد أنا حكت فلتات راح يدل لك مالتي سلزي إذا حق جزي سلزي تبل مأسريتها كابتا أدم التزارب خايو إذا قد صدق الله سمع أملاخ التبارك أيهون سلزي قدامايو أدمسي قدامايو ينان بلدلنا قداماي جن نمبره نملالسو أبو كم أخينا نمبر أبتي خصاي كم قداماي إسك قداماي قرنطوس 11 قصر 9 نرأيه 11 قصر 9 سبيتي يا مأنتي سبعي التفترة أمبر سبعي سي مأنتي سبيتي أي تفترة نيبل سلازي سبعي ملك أملاخن مسلونيو يبلو سبيتي خاء كبر سبعي يبلا سلازي تي بوتانا يو زنقرنا زلو تي ناي سبعي كبرسي عبي مخانو زي أبهر قدام قدم كم زفتره قدام أي كم زقبره نعو بدحريو جن كم زفتره أيو زنقرنا سلازي قدام أي كن بالكلنا رئسي إنا نبلدلنا رئسي ناي بيت ببزح من قد خن رأينا رئسي تاي مخانو جنا رئسي إخا يجيبوا له تقدام أي رئيس مخانو قدام أي قرنطوس 11 سلسلة رأيه سلسلة جناخه يبل رئيس سبعي زبلة كريستوس إيو رئيسي سبيتي خاء سبعي رئيس كريستوس ون أملاخ كم زخانة كتفلتو وفتو على خير حجي كم زي قد من إحنا رئيس مخانس نعنا خا أنت لنا زي أتصبغتيها كما يزبل زلوا جناخه رئيسي سبعي زبلة كريستوسيو مسبلة أبزي رئيسي سبيت خاء سبعيو يبلالو تصبغي كم يلو مسحفو أزيو تصبغي مخنياتو أنا رئيسي اختبل كلا خاص مع خا أنت لك رئيس لك سلازت إزاز أبزن دحر الله كان سخا رئيس خا ما يخايو جحد حدا جزء مئزازنا ينستنا ندلي جنا نحنا خمس كريستوس زلنا تمئزاز كميو أبزن دات أززنا نابزينا نأزز مالتيو سلازي كان من حنا رئيس مبالنا بزخاء عنا أنت لنا رئيس لنا كم زي يبالا لسيو مالتها يكونن أكالين نسن نحنا رئيسي ناخذ بالكلنا أكالين رئيس نبالا لسيو مالتها يكونن بزي رؤوس بأكالو زمات أبزله بزي أكالو خبر رؤوس ترى زمات أكالو حديقو سلازي خلتي بحادة جزء منابرتي مالتهم حادة بزي حادة كنبر أي كلن سلازي رأسنا بزلوا أكلنا له سلازي رأسي عند حرت بحيلس كم زي مبللات غيرنا خاينو صد الرأس ترحسي عينون رأسي كونن أذنون أبز زلوا بمولو تا سبيتي أتخونا دلا مالتي زخلوا بزي كتا إزاز ترحت بحال كلا جنت سبيتي أتخونا دلا سلازي زي حدا بزي حدا خنبر كم زي كالدا أخن حسب على النبر كم زي هاي مبللات إلنا أخن حسبه تصبوا أيقونان سلازي رئيسي سبعي كريستوسيو مسبلايو رئيس سبيت خاء دحرونكم إن خن ركب أبكال خنا نبب كلنا خاء تسبعي كأدمي رئيس سبيت مخانو نعو أنتي كل جزء زخاخر أملاخ السخاء رئيس اللكة مئزاز تدل أبزي جن كمي خان السخاء بزي خا قدم تتخخر بزن لا تعززك نابز خاء نام مئزاز كتمت إخا مالتي أملاخ تمسكنا سلزي تا ساب حج خطة زاربنا تصنعت سواي قداماي التفترة تبعتها سب زبل
እግዚአብሔር ክስፈጥር ኮሎ ንሄዋን ካብኡ ይፈጥርዋ ግን እግዚአብሔር ዝፈጠረ ቀዳማይ ንአዳም ምዃኑ እዩ ሕጂ ብዛዕባ ርእሲ ክንሓስብ ከለና ርእሲ እንታይ እዩ መራሒ መምርሒ ዝቕበል መምርሒ ከዓ ዘቐብል እዩ ኢልና ነዛረብ ሕጂ ዘፍጥረት 2:17 ረአዩ መራሒ ሕጂ ርክቡ ኣምላኽሲ ምስ ሰብኣይ እዩ ርክቡ ምስ መን ኢለ ምስ ሰብኣይ እዩ ምክንያቱ ርእሲ ሰብኣይ መን ይድኸውን ደሎ ክርስቶስ ስለዚ ዛ ክልተ ዘፍጥረት 17 ኣምላኽ ከምዚ ኢሎ ካብታ ጽቡቕን ክፉኡን እተፈልጥ ኦም ግና ካብኣ ምስ እትበልዕ መዓልቲ ሞት ክትመውት ኢኻ እሞ ካብኣ ኣይትብላዕ ኢሉ ኣዘዞ እዚ ትእዛዝ እዚ ክቕበል ከሎ ሄዋን ኣይነበረትን ስለዚ እዚ ትእዛዝ እዚ ንኣዳም እዩ ሂብዎ ስለዚ ሄዋን ካብ መን ሰሚዓ ካብ ኣዳም ሰሚዓ ኣምላኽ ርእሲ ክርስቶስ ወይ ከዓ ክርስቶስ ርእሲ ኣምላኽ ክርስቶስ ርእሲ ሰብኣይ ከዓ ርእሲ ሰበይቲ ከም ዝብሎ ዘሎ እግዚአብሔር እቲ ናይ ዘረባ ተዋረድ እውን ከምጽኦ ከሎ ልክዕ ናብ መን ይደምጾ ዘሎ ናብ ኣዳም እዩ ዘምጽኦ ዘሎ ድሓር ተመሊስና እዚኣ ክንምለስ ኣይና ምክንያቱ ካብታ ጽቡቕን ክፉኡን እተፈልጥ ኦም ዘይምብላዕ ናይቲ ርእሲ ጉዳይ እዩ እቲ ርእሲ ከዓ ርእሱ እዩ ዝዛረቦ ማለት እዩ ኣምላኽ ንዑ እዩ ኣዚዝዎ ስለዚ ርእሲ መምርሒ ይቕበልን መምርሒ ከዓ ይህብን እዩ ኢና ንብል ዘለና ስለዚ ሄዋን ምስ ተፈጠረት ከዓ እቲ ሰይጣን ኣብ ገነት ኤደን መጽኡ ተመን ምስ ተዛረባ 3:1 ክንርአይ ዘፍጥረት 3:1 እግዚአብሔር ኣምላኽ ካብ ዝፈጠሮ ሁሉ ኣራዊት ሞሮር ተመን ይጎርሕ ነበር እሞ ነታ ሰበይቲ ከዓ ኣምላኽሲ ካብ ኩሉ ኦም ገነት ኣይትብልዑ ኢሉዶ ኣዚዚ እዩ በላ እታ ሰበይቲ ነቲ ተመን በለቶ ኣብ ገነት ካብ ዘሎ ፍረኦም ንበልዕ ኢና ብዛዕባታ ፍረ እታ ኣብ ማእከል ገነት ዘላ ኦም ግና ኣምላኽ ከይትሞቱስ ካብኣ ኣይትብልዑ ኣይትተንኪዋውን በለ ኢላቱ መን ይነግርዋ እዚ ኣዳም ይነግርዋ ምክንያቱ ኣይነበረትን ንሳ ግን እቲ ፍልጠት ግን ነዚ ሓደ ግዜ ካህን ናይ ቤት ከም ዝኾንና ንሕና ዝነግረና ኣንስትና ክንምህር ከም ዘለና ዝነግረና ክንጠፍእ የብልናን ካብ ቤትና ነቲ መንፈሳዊ ነገር ንሕና ሓልፍ ክንብል ክንክእል ኣለና ነቲ መንፈሳዊ ነገር ካብአን ንሕና ፀብለል ክንብል ክንክእል ኣለና ስለዚ እቲ ዋና ፀገም ሕጂ ድኸውን ዘሎ ኣብቲ ቤት የለና ንሕና ንጠፍእ ሓደ ግዜ ንጠፍእ ስለንጠፍእ ከኣዩ ኣብዚ ምዕራፍ እዚ ንባዕሉ እንድሕር ዳርኢናዮ ክንድዚ ዝኣክል ዕላል ክንድዚ ዝኣክል ዘረባ ክትዛረብሲ ብዙሕ ግዜ ተን ደቂ ኣንስትዮ ዝኸሳና ንሱ እዩ ክንድዚ ከዕልል ምስተመን ኣበይ ነይሩ ኣዳም ድብልኦ ዘረባ ኣሎ ኣበይ ነይሩ ድብላና ዘረባ ኣሎ ስለዚ ነዚ ክስታይ ንምግባር ከም ቀዳሞት ኩሉ ግዜ ብጥቃ ኣንስትና ክንከውን ከም ድኹማት ፍጥረት ምክንያቱ እቲ ናይ ምሕባል ነገር ኣሎ እቲ ናይ ምሕባል ነገር ሲ ዋላ ስጋብ ሓድሽ ኪዳን ተጻሒፉ ዘሎ ሰበይቲ ተሓብለት እንበር ሰብኣይሲ ኣይተሓበለን ዝብል ኣሎ ስለዚ በዚ ነገር እዚ ክንሪኦ ከለና ኣምላኽ ኣይትተንኪዋ ካብኣ ኣይትብልዑ ኣይትተንኪዋውን ኢሉና እዩ ኢላ ትዛረቡ ዘላ ካብ ኣምላኽ ኣይሰማዓቶ ካብ ኣዳም ሰሚዓቶ ስለዚ ሰብኡት ነንስቶም ኣብ ገዝኦም ክምህርዎን ዝብለካ ካብዚ ሓደ እዚ ክንመርሕ ኣብቲ መንፈሳዊ ነገር ክንመርሕ ኣብቲ መንፈሳዊ ነገር ክንቀድም ካባና ንላዕል ንሰን ጸለይት እንድሕር ኮይነን ሽግር ኣለና ካባና ንላዕል ቃል ኣምላኽ ንሰን እንድሕር ደንብባ ኮይነን ሽግር ኣሎ ካባና ንላዕል ንሰን ነቲ መንፈሳዊ ነገር ዝደልዮ እንድሕር ዳ ኮይኑ ብሓቂ ፀገም ኣሎ ምክንያቱ ንሕና ኢና ርእሲ ትርእሲ ንሕና ንዓን ርእሰን ተዳ ኮይና ክርስቶስ ይንዓ ርእስና እቲ ናይ ስልጣን ተዋረድ እንድሕር ዳ ከምኡ ኮይኑ ከዓ ክርስቶስ እውን ኣቦ ኣምላኽ እውን ርእሲ ክርስቶስ ኢሉ ሓቀ ነዚ ክርስቶስ ኣብዚ ምድሪ ዝኸሎ ኣቦይ ድበለኒ ድገብር ይብል ኣቦን ክርስቶስን ሓደ እዮም ግን ሓንቲ ሚሽን ነራ ነታ ሚሽን እያ
سب نخدحن جنا أبو خوينو ود خا خوينو لا أخو خوينو لا أخو خوينو بسترفا جنا أبو نودن حدا سبعين سبيتن موارس تسقى حدا جنا حدا مشينا له أبز مدرزي حدار زبال ناس حدار زم أنت خجبرو جنا حدا رأسي حدا أكا كم زقبا عنه بخن كيد مالتي كم تجزي أبي هرز رأيو أب سبعي كم أب سبيت زرأيو ما أنت قيد جنا حديخة رأسي حديخة أكل حدا لأخي حدا تلأخ كوخينهم أبون ودنسي حدا لأخي حدا تلأخي سلازي حدا على ما أخوه اللي خلهم بر تبالي لي سمالة هيكونا سلازي قدامي يو سبعي مرح خاي حجي كند أبيه وتي ولا كل جزء خجبر دلني يخون نسخاتكم من كومو اتقدم النت حزير اللخو تبوتا سال خود تبوتا سفر يا اللخو ودي قدامي خايلك أملاخسي أبتقدم النت سال خودو قدامي بخل مرح اللخو دي خلا يزرع أنا يا خا بخل مرح اللخو الناس معه زحلفوا على الندو كاب أملاخ سميع إذا قبلوا على الندو أنا سرس السبيتية نعيك أرأس لني ما إزاز الناس تصبخوا أبز خا ززو علني ناتعزز كلنا أنا أبز اللخو كنبل بحري أو خوني مالتي أبت فترة مجمع رأسي كلكم تذكروا أخم عم بس هذا أكلي بقدمي أدام حليفه حكي كنديت عم جزينير مالتي مسا أملاخ أدامن جزء أبيهرن زنوبرم تصبق ركبسي توم حجز بالو إنسسا بقدم من حليفهم بقدم أدامهم حليفهم عم بس أخبلهم نبر خبلهم ثمن خبلهم توم كلهم تقربون دي قربون حجخن قربهم دين خل بمولهم رأيوه حتى مسمت أجنا رأيوه توم قال يوم حجخن قربهم ما ينخلينا بفتهم كن قربهم ما ينخلي إن تعززنا إينا نأزز نحنا نأزز نجراتي إززنا أنا خلوا أيبلني خلوا جزء خزارة خلوا خزي أخم زي أبلي أب حدارنا حدا جزء تي نق زمت تناتنا زي مأزز كأله تناهنا زي مأزز نجرات نغي إزز بس خاز جبر نجراله أبتطعم جزء أبتسناي جزء عم بسأل كم مسؤول توعل مسؤول جواز مسؤول كتوعل كتأززهم كتم حدرهم كم زي أنا حكا اتنات كاز علوت مسمت أبكر ما أملاح جن أنت جيرو مساتهم كأنت جيرو قال لي تبالعتي قال لي ناي برخا ناي مرور إنسان خوينا مالتي أجي خن أززهم زين خيل سلازم خن أزز بزخاء مأزاز لازم نتعززنا بزخاء نأزز مالتي سلازم زي ممرحي زقبل مرحي رأسي مرحي ممرحي زقبلن ممرح خا زقبلن مخانو رئنا تصال سيتي رأسي يأزز دبل كعب إفيسون خن تنكفوت أني إحنا هنا أبزي آخر رأي وحموش عسران كلتن كم تاع عن توي سبعي رأس سبيتي قدم مبالو كريستوس رأس سبعي لي جميريو نسبعي دحر رأس سبيتي إيلو مخنياتو أنا رأسي قلت راح كين بالمنتي رأس خمسة لنا ما أنت خنذكر كاب رأس خمسة لنا إذا بقصة زلنا مخنياتو نحنا بزم إذا سكن ركب نحنا نإزازو قويت أخا خمسة لنا ما أنت خنفلت أبزي آخر رأي واتدق ما عدله كم تكريستوس رأس محبر وزخونه إيلو مسبلايو نسو مدحان سقايو سبعي كا رأسي سبيتو إيو زبل زلو قدم رأسي نسو كريستوس كم زخونه قبل عليو مستزاربي شعون تايبل أتنانستي كم نقويتا غيركن نسبوتكن تعززو كم تتا محبر نكريستوس تأززو كم ودما أنستي نسبوتن بخلو يتعززو ميبل أجي أبزي أو نرخبا دلنا تمأزاز قد مخابن استنامر كابنا زي الدقاق ما دلخو كتت الناس لزخونتها بهوتنا نفس وكفنا كسرح الناس لزخيلي كريستوس رأسنا خم زخونا نحنا مجمر يا خن حسب علينا كل جزء سلازي كابز تبقيسيو خا آدم قداماي سلازخونه آدم رأس سلازخونه نعو تبقى دقافيت كجبر اللي أخبر كله حجي كم تتا محبر نكريستوس تأززو مالت محبر سين نكريستوس أكاليا
ሰበይቲ ከአን ሰብአይ እንታይ ያትኾን ደላ ማለት ያ አካሉ ያትኾን ደላ ሕጂ ዛ አካል እዚ ወላ ዓይኒ ሕጂ ሓደ ጊዜ እንታይ ይኸውን ኣነ ገለ ክሰርሕ እንድሕር ደልየ ኣብቲ ገዛ ኣለኹም ዶ ትኾኑ ከምኡ ትኾኑ ኢለ ተስፋ ይገብር ንዕቲ ሰብኣይ ይርኢ ድዩ ናይ ምርኣይ ሽግር ህልወና ይኸውን ነገራት ናይ ምርኣይ በቀሊሉ ናብአን ግን ናይ ምጥማት ናይ ምስትውዓል ነገር ዘለውን ኮይኑ ስማዓካ ሕጂ ዝኾነ ነገር ቁርሲ ወይ ገለ ክገብር እዚ ክስታይ ደኣ ኣበይ ኣሎ ይድበዝሕ ኣብኡ ሎ ፍትቅድመ ኣብኡ ሎ ገለ ትኸአ ከምኡ ትባሃሉ ንፉዓት ዲኹም እንደ ኣልዕል ኣቢልኩም ተብል ተደይኮንኩም ከምዚ እቲ ዓይኒ ምዃነን ግዲ ከይተርፈን ግዲ ኮይኑሲ እቲ ንሕናስ ንርኢ ከምዘይ ኮንና ክነግረኩም ኢለ ሕጂ ሓደ ጊዜ ከዓ ከምዚ ገዛ ክንገዝእ ኮለል ንብል ነርና ደዳኣተናይ ገዛስ ክጽብቕ ገለ ይድብል ኣነ እዚ ስተትገዝኦ እዚ ብጣዕሚ እምበር ገለ ይብል እሳ ከዓ እዚ በዚ ዝነበረ ከምዚ ርኢኻዮ ዶ ነይሩ ድዩ ብሓንሳብ ኮይና ንኣቱ ደለና ኣብቲ ገዛ ነይሩ ድዩ እዚ ከምዚ ኣስተውዒልካሉ ሎ በዚ ነበረ ኣብኡ ነይሩ ድዩ ሕጂ ኣብ ክንደይና ይኸውን እዚ ነገር እዚ ትርእይዎ ኣለኹም ሕጂ እቲ ስራሕን ምእንቲ ክሰርሓሲ ትርእሲ ጥራሕ እንዲናትና ድኸውን ደሎ ካብ ዓይኒ ጀሚሩ እቲ ምርኣይ ዝበሃል ማለት ኣብ ሓደርና ዕውታት ክንከውን ኣንስትና እንድሕር ኣሳቲፍና የኒ ማለት ናይ ቀዳምነትን ናይ መሪሕነትን ቦታ ናትና እዩ እሱ ድድፈር ኣይኮነን እሱ ዝትንከፍ ኣይኮነን ነገር ግን ከም መራሒ ድሕር ዳ ራእይ ተቀቢልካ ከም መራሒ ንገብሮ ነገር እንድሕር ሃልዩ ግን ርእሲ ሲሓስብ እምበር ርእሲ ኣይሰርሕን እቲ ኣካል እዩ ዝሕግዞ ንኣብነት ክንከይድ እንድሕር ደሊናስ ክንትስእሲ ስቂና ይንትስእን መልእኽቲ ይተሓልፍ ካብ ርእሲ ናብ እግሪ ብድትካ ይብል ተኣካል ማለት እዩ ስለዚ ተኣካል ምዃና ታሰበይቲ ንሓንሳብ ብዙሕ ይዛረባና እኳ እየን ከምዚ እዚ ከምዚ ክትገብር ኣለካ ኣፍየን እስኻ ርእሲ ኢኻ ኣፍየን ከፀበቓኻ ዝብልኦ ነገር ኣሎ ንሓንሳብ እዝኒ ከዓ እዝኒ ኮይነን ድብላና ከዓ ኣለዎ ተኣካልሲ ኩሉ ብኩሉ መዳዩ ክስታይ ይገብር ይዛረብ ንምፅባቕ እዩ ነቲ ርእስስ ይሕግዞ ኣብ ርእሲ መሪሕነት ጥራሕ እዩ ዘሎ ሓሳብ ጥራሕ እዩ ዘሎ ራእይ ጥራሕ እዩ ዘሎ ራእይ ግና ርእሲ ኣተግቢሩ ይፈልጥኒ ሙሴ ዝረኣዮ ራእስ ሙሴ ይሰርሖ በዓል ባሳልኤል ኦሆልያብ ዝበሃሉ ካልኦት ብዙሓት ነህምያ ዝረኣዮ ራእስ ካልኦት ኩሎም ሰሪሖም ስለዚ ኣብ ቤትና ታቤት ንእሽተይ ትመጽእ ቤትና ራእይ ኣብቲ ሰብኣይ ተቐመጥ ሓሳብ ኣብቲ ሰብኣይ ዝቕመጥ መሪሕነት ኣብቲ ሰብኣይ ዝቕመጥ ግና ተኣካል ግደ ከም ዘለዎ ኣብቲ ህይወትና ኣይንረስዕ እቲ ቀደም በዓል ኣቦይ ሰልድም ዝተባሃሉ ሙሽ ኣብ ከምዚ ኢሎም ፀኒሖም ናብዚኦም ድመፁ ሙሽ ናብዚ ወፂኦም ደሞዝ ኣይትነግር እንታይ ይድኸውን ዘሎ ፍቲ ገዛ ገለ ማለት ሕጂ እንዳረኣናዮም ከዓ ስለ ዝዓበና ኣብቲ ገሊኡ ተቐሪፅና ኢና እቲ ዝገርም ሕጂ ኣብ ወፃእ ዘሎ ብዙሕ ሽግር ሰብኣይ ኣብዚ እንድዕ ከመይ ከም ዝኾንኩም ኣይፈልጥን ኣብቲ ዓዲ ኣሜሪካ ኣብቲ ወፃእ ግን እቲ ሰብኣይ በቃ እታ ዝረኣያ ምክንያቱ ኣብ ሓዳርና እንታይ ኮይኑ መሲልኩም ከምዚ ኣብ ነፍሲ ወከፍና ሓዳር ማለት እዩ ክልተ ገዛ እዩ ዝመፅእ ክልተ ገዛ ኣብ ሓደ መፅእ ኣሎ ክልተ ተፈላለየ ተዓባብያ ኣብ ሓደ ገዛ መፅእ ሕጂ እሱ እቲ ድራፀብ እቲ ዝመፃናዮ መንገዲ እዩ ሕጂ ኣብዚ ንሓድሕዱ ድባላዕ በቃ ንምኽያድ ንኣሰጓጉማና ንኣኻይዳና ዝቕይሮ ሲ ክልተ ሕጂ ሓደ ጊዜ ንዕልል ነርናሲ ከምዚ እንዳ ብዛዕባ ሓዳር ሕጂ ሓደ ኻባና እንታይ ኢሉ ይዕልለና ኣነ ኢሉ ከምዚ ኣቦይን ኣደይንስ ብሓንሳብ በሊዖም ኣይርእዮም ኣይፈልጥን ኢሉ ኣይበፅሑን ብሓንሳብ ናብ ሓዘን ገለ ኢሉ ሰብኣይ ኣብድላይ ሰዓት እዩ ዝመፅእ ኢልዎ ተይሉ ኩልኻ تحبأ قالت ناتو مجبي كم زلوا تسريح له تسألنا عبد الله ساعات ما تسأل إيلو أتأسبيتي كايلو أبو أنا ديان بحساب بوند ستيو زبط حو قال حجي بحساب إذا كلتا جزازي كلتا ببين زخونة أب حدا ما تقيله مالتي دحر معلت حصنتنا ودينا إلى كمالت حصنتك أنا أفتخذه بالكان قال لك عقوات سنس جمر حصنت وديو مدفع جميله نمني دمسل
ሰብኣይ ማለት ሕጂ እሱ ድቅረጽ ዘሎ በታገዙ እዩ ሰብኣይ ማለት ንዑ ዓብድላይ ሰዓት መጽእ ገለ ድብል ገለ ሕጂ ንዑ ሓዳር ንዓኣ ኸኣኒ ምስ ሰብኣይ ካ ቡን ምስታይ ምብጻሕ ተሎ ብሓንሳብ ምምጻእ ተጻባቢኻ ምብላዕ ገለ እዩ ሕጹነት ምስ ተወደአ ሰብኣይ ጠፍእ ኢሉ ባዕሉ ይድዛር مصطفى قدامي معلت تعجيسا خوريا جن قرب لو تخمس جبر ستردي إنيلو ده حار نتصبح يتوخا أخوم ملي أيلو تايل أخوم كنت عاخن دي خجالي إنه ده حنبر أنا سي كبلع إلى بحنساب كن بلع إلى يتصبح كامون سخاخ أسلة تتأفق كده ودخل يرد أيده تخصاي أما مصاب ده حزي خيدي إلو مالس ديت بالعجلة مالتي حاجة أدي أوريكم تري واللهم جزانا زقرت أنا مالت كوي كابوتاتنا نورسو كنتو نبرت قال مش دبلا كالو دور رسالو طعمات يوم ولدنا بونا دينا بتعام طعمات يوم قل أبقى قاليو خمزي أبوخا سلا زغرت كاسب أي مالت كمزي وسلا تبل سبيت مالت كمزي وسلا تبل السجن حسايا خانو ما صبر حزي خيدي قليل وامليسو مليسا تبارعة دحرك كتزارب جميرة أفخت كفت أي أنا سي أبوينا دينسي بحسب بونك ستيو تتصابيهم كولعو قال ريوم سلازنا باركونا أي حدار قومي أسئلة تبقى حدار قومي أسئلة يهلا نسخة نوخة أنت أي نيرو إخسايس لازم خليت حداريو أب حدث متسجن نتي مأزازون أبقى لقليو كما ينيرا أديا كما ينيرو أبونا سون وصيتيو جن نحنا كريستوس بتقالون بتصحفاتهم نمرح سلازخنا نتصحفات دارانا كن كيد يوزلنا أملاخ تمسجنا يخون اترابعي نريو رئيسي يمهر ممهر رئيس خنا بالكلنا كم زخن مك حلو طرح ديكونس تتغباراتو إنا نزارب زلنا زمهر كا نهوان مهير والو كابز نبلعنا كابز جن عين بلعنينا زبل اترأسي زخنا أدم نسيو تزاريبوا زلوا سلز خم كهنات أبيت ناسي ممهرانينا كهناتينا قدامات إمتيوس كل تعسرت حدا قدامات إمتيوس كل تعسرت حدا سبيتي بخولو أن تعززت دعاء بهدعات تمهاري ولا له رايح ما تحف قدوس أيزان فيني حنساب اندحر دعاء تبوتا أبتزا فترات نمنتاي كم زخون اندحر نجيروا كاب أدم تسمع مخانا اندحر دعاء تنجيروا رئيس سبعايا رئيسا خم زخون نتي سبعايا خا رئيسو كريستوس كم زخون حنساب مستزاربه اتناي ممهار قدناتا نايت سبعايا دخون زلو مالتي سلازي سبيت بخلو ناتعززت دعاء بهدعات تمهاري بل قصيلو بتعسر تخلتن عسر سلسن رأيوه قدم آدم تفتيرو يزبل حساب شو عمتيلو قدم من تفتيرو آدم تفتيرو ده حركة هيوان مو سبيت بهدعات كتنبر انبر كتمهر داتبل كتمهر ويس أبسب أي سلطان كهلوا أي فكدني يبل قدام أي كورنثوس 14 خاء نرأيه بهدعات كتنبر بهدعات كتمهار تتدقاقيمو أبتفال عليه نسويز نقرنا أبزخاء 14 قدام أي كورنثوس 35 أنستي أم محبر مزراب نوري مو قال كمهارا انت دليا أبيتن نسبوتن ملؤوا يحتتا كمهارا انت دليا من يزمهران مالتي سبعي زمهر سبعي زمهر سلازي تانا جنة إدنينا نري أدلنا أملاخ كابزي أي تبلعو إيلونا أيو زبل سنسوي قالوا بزوح صحفات النافلتنا نزي أين حجي تا قداموتينا مو قداماي تفتقرا إنا مو نقدم يدبل دلخ نقدم أبت منفساونت نقدم نمرح نمهار زينين حجز متأزلوا
كمهارا أنت دلياسي قال كمهارا أنت دليا أبيتن نسبوتن يحتاج تقبلوا خلوكو سبعي سنة هاي سبيتن تايد بالدلة بخلا زراربا ممهر حجي خوات آية بلنا نحنا تقدامنت كنحزو أزياء قداسي حلفانا مببت خونا نمنتاي نفقد ننبب حلفانا خصليا نمنتاي نفقد نصلي سلازم ازياء تا اب حدار كمزي رقعات زمص ነገር ውን ምክንያቱ ነት ቦታና ነብሮለና ነርእለና نمهر علنا نقدم علنا ددحرينا خصعبا خا نغبرنا علنا ስለዚህ ቦታና ክንሕልዎ ኣዝዩ ኣገዳሲ ይኾን እስኪ ኤፌሶን 5 ምዕራፍ ከ አንረአ ካብ ክርስቶስ እንመሃሮ ነታ ማሕሩበ ሩሲ ንዕኡ ንኽትከውን ንዕኡ ኸቆማይሉ እንታይ ይኸፊሉ ዝኸፈሎ ነገር ኣብኡ ይዛረብ ኣብቲ መምሃር ማለት እዩ ሪኹም ክርስቶስ ብቃሉ ገይሩ ይድብል ሕጅታ ማሕበሩ ከም ዝገበሮ ተአካልካ ዝኾነ ሰበይት ኸ እተሓደ ክትገብሮ ዘለካ ከም ሰብኣይ ክገብሮ ዘለና ከም ሰብኣይ ቃል ኩሉ ግዜ ቃል ክንዛረብ ኣለና እዚ ናይ ቃል ኣምላኽ ድሓር ናይ ዘረባውን ክንመጽና እዚ ግን እቲ ቃል ኣምላኽ ፍልጠትና ንዓበይ እንድሕር መጽዩ ከምኡ እቲ ማሕበሩ ብቃል ገይሩ ብምሕጻብ ማይ እዚ ማይ ሓጻብ ከም ዝኾነ ቃል ንስትናሲ የጽቅየን ከም ዝኾነ የጸብቀን ከም ዝኾነ نمحبرو خمي جري كريستوس أتصبقوا عند حريلنا كلتا نجاري جيرو حدا بقال تزاريبوا أمور دعتها كسع هيوتو هيو تحجين تايتبل كريستوس بقالو جيرو بمحساب ماي مساعد ريا ما أنت قد سار سحات ويس عطار ويس جلا نزيز مثل زي بالله بزي من قدستن كبرتن محبر جيرو نعو يخم نعو ما أنت خقوا مايلو رؤس بجاء حبيبي بزح تزاريبوا أنا تا محبر كم كريستوس جيروس تزاربوا من دك أمزامور تلو نعنا الزاربنا كريستوس ولا قال أملاك كن خلنا أنجيه تزارب كخومي جبل إجزاء أبير الزاربي بزح يجزارب أبسط بزح وفرخ جبر زجبرو حدا أبقالي قال الزاربي إجزاء أبير بزح يجزارب نستناس كندمن تاينا الزارب صباح من الباتاب تناي حدار أبتنا يمزر راب الزارب خون أنت حردي الزارب كوينو حدارنا زررب نحرت عنا زي بقولوا أب زررب داي وتقوينه أفينش آيه بقولوا مزررب زلوا حدار أفينش الله يبلو ده تنفسي يوت الله حجي سبعي أوف سق بلي بقولوا كزارف كخلاله صبوق قالات قال أملاك الله خلاله تي خالق زرباتات ده حركنا مصاينا جن تي نايمن فساو نجر قديموسي أبيت مهار بلاله بيت كأ بيتان بيت سبعياني سلسي كاب قال أملاك شر دتمهار كايو قال اترف دنبب كايو تناي معلت خختستنتنا زرع خايا أمسيكا مزراب حجي قال أملاك كأماي سلازو خونة تريق لهم تحتصب تا محبرسي بقالو جيرو إذا حدث ما يبل تريق لهم أنستناسي نحرد قال أملاك نزاربن كوين ناس نعنا تصبق كوينن قومة نعنا تصبق كوينن دملاساسي بتنحنا النزاربن قال أملاك يد بلا نادله كم تكريستوس نمحبرو بقال جيرو ززاربا خمو صبوت كن الزارب يقبعنا تا ممهار تبل نعاي صغيطة ززارب لا دله خو سلزق قالات الناس ريان الناس أبقان يمتص مالتي أب إفسون 5:10 شومونتسي تا منفسي بلاكم تبل زرقت على ومو بويني أي تذكروا جناخه إلو دحار بمزمورن منفساو إني نيلو تأمود دعتا أتخصي تصحف هذا الحكي منفسي ملاكم تبل أو أبتمود دعتا غيره محج نمن تايوزي كم زي نتي ناي مصحف قدوسات صحافة نتسواسو لازا طعم نخلوي كتكون زنبرا جن كمية زرقت على ومو بويني أي تذكروا ويكا جناخه تا تي أتحت دلات متش عود حرتي جناخه زرقت على ومو بويني أي تذكروا جناخه منفسي ملاكو خون زنبرو ده حركة منفس مملا انتاي متس مزمور مزمار منفساو قني مدراس يمتس إذا خاب حموشته 10 شمونته زجمرت سقاب كندي تخيد مسيلكم سقاب شاد شاي معرف
حمشاي قصر تخيد دحر اتمنفس زملأ سب بزي أقلقلوت دوايب لني حرة كم يدي بلنا دلله منفس تملي كان تاخد قبريخه كتقلقليخه بدحرز انتي تصحيف الله كم تكريستوس رئيس محبر زخونه إلى أتقصل كم من تاي أجن تبقس كابتا منفس يملأكم سلزم منفس اندحر مليو حدا سب أبتن سلست أبايت نبلن مالتيو بيت سب بيت صلوت بيت سرحنا أب سلستيو سقاف شدشته إفسون عسرت قصر زلون اندحر دا أخيتكم مجمريا أبيت أملاخ أقل تخون منفس اندحر مليكه كتيلا زلاجن منفس زملو سبعي انتي خونا بيتو أفكار سبيتو منفس زملأ سبيتي أبيت انتي تخون تأزازيت منفس زملأ سبعي أبسرح بوتا دحروها بسرح كوينو قويتا خمزر لو فليتو نتوم باروتو حما أي قبرومن منفس زملو سراحتين يا خني سراح وهاب سراح ندحر ديل باديلو زمركوس ويكا دحر وانو متيخ خمس دبل يكونني منفس لزملأ أبدحري أسرحيون أبقدمي أسرحيون انتايو حدايو حجزا منفس يملأكم أب حموشة شمون تجميرا دلا نسلستيو أبايتي أتتنكف أبزي نبيت صلوت نبيت أملاخ تتنكف زمالت منفس زملأ بزي عيو دوايب لني بزي أقلقلوت دوايب لني أبجزاخ منفس زملأ مفكر سبيتو تأزازي تسبعايا انت خوينا منفس مليا أبصر حبوتاخه تأزاز حلقو دانيال بولس منفس حدير ودانيرو كمين يرو مس حلقو كس زي وصو تمنفس انتي قبرك كل جزء ملؤ منفس مقال زيا كتحجزوكم كابزيا مقدال يا حجي أبيتنا زشجرنا دلو حجي تزحجز يجزارب دلو نخلها ناز تقمنا نخلتنا يزارب دلو إذا بمنفس ندحر كل جزء مليئكم إذا أحجي أبينا منفس نملا قليل قال أملا خنبب منفسنا يتقال رخبك تسألي إذا أبي هرتن كفكا أبزن كلته منفس أملا خلوا كابزي إنسب أي مسرح خابزا منفس مملا يقول كابزا منفس مقدال ندحر دا أمتيو خاب بمنتاي كفكر فقري فرا منفسيو سبيتي تأزز نمنتاي تحتنا فرا منفسيو إذا منفسي ملاكم أبز تصحيف زلوا أبيت أملاخ بزي أقلقلو دو كي نبل أبيتنا بزي فقرن بزي مئزازن دو كي بالبيتنا أبسرح بوتاخ أب بزي حلقة خام مخبارن تسرحهم سبات مخبارن دقر مكومي أب قولوسي خام أجيرو صحي أقاميت أولو نسلستي أبايت خمزة تنكف أب قولوسي دلخا قال كريستوس بكل طباب ملي يحضركم يعتبر مسملعكم كا أبيتنا أفكارتي تعززتي أب سرح بوتانا حلقنا نأزز نحن خأززت ندحر دا أخوينا حلقة خمزة لنا نفلت بمنفس مملأ ناس نعرك أب سماي كويتال لنيلنا مفر رح نحدق نسبات مالتي وهاب تسرح ندحر كونكم وهاب تسرح كونكم دحر منفس زيت ملؤ خونكم كسقوم يهم حماك قال كزارو يهم منفس لزي ملاكم سلز حدره إذا حموش عسر شمون تجميرا دلا كساب شاد شاي معرف يا تخيل سقاب شاد شاي معرف إفسون رابع قصة أتخيل سلستيو أبايتي أتناخفهم كبزبالكم منفس مسملاكا أبيت أملاخ بزي عيو دو زي تبل سب أب جزاخا بزي فقر دو زي تبل وي بزي مئزاز تاسبيتي أب سرح بوتا خاني سرحتين ياخون أسرح خون منفس مملأ لينا أملاخ تمسكن ياخون زي قداسيتها منفس كن ملكا قليليو قبرهارات كلاي معرف الناس قالوا منفس قدوس قالوا ننبب منفس قدوس منفس يتنكفناي افتقالوا منفس سلازلو سلازي لما علتتي ناي قداماي بوتانا اتناي مريحنت بوتانا كم تزقبا كنحزو ندحد اخوينا منفس املاخ يدلينا ايو اجي بزح غيزي مش كم دنصاوتينا مفقار دو يقلل مئزاز قال يمص مش اب منغو 70 سبيتن كل قليل انت يكون السخه منفس ملا مئزاز قليل منفس تمليك مفقارك قليل مخنياتو اتفرا منفس ايو خلتيو خا اجت حدارنا خيد اندحر دا خوينو تفرق قوما مئزازيو
اتفرق مقوم خا فقري ስለዚህ خيد اندحر دا خوينو ناتنا مفقارن ناتن مأزازن يو حدار ابت زغبا زوسدو ስለዚህ ቲ ካባና ዝድለለው ማዓልቲ ተማለ ተዘሪብ ሆናለሁ እቲ ካባና ዘድልግን ክንረኽቦ ይግባአና ስለዚህ ሰብኡት ጸለይት ክኾኑ ዝብለና ብዘይ ቁርአን ውልውልን ኣብ ዝኾነ ቦታ ኣዳዎ ማለት ኢሎም ክጽልዩ ዝብላለና ስለዚህ ጸለይት ክንከውን ኣለና ኣብቲ ጸሎት ንሕና ዝበርታዕና ንሕና እንመርሕ ንሕና ንጸሊ ንብል ኣብቲ ምንባብካ ኣከሙ ወላ ብግዜ ዘይሰዓማማ እንተ ኮይኑ እቲ ግዜና ግን ከነንብብ ከለና ይርአያና كنصلي تنبركخنا يرآيانا أبزن دحر دا أدي تعاوتنا خميلة أتحدار حج اختكيد نصبح حجي لو معلتي نرأسنا إن أنا بده يلا وانسنا أي سمعنا كلها ناقد نفسه وكفنا أتي كم تأملخ زدلينا عند حد أخوينا أتحدار كم تأملخ زدلي دخول بقى نازم أسأل لو معلتي نازار بدلنا ناتن تمالي كتززع خنتفت إركني نيرو تمالي تمرتن لو من حنا خن إزز عند حد أخوينا منفس زملهم سبات كنكونا لنا دقرمكم انكو عزكركوا موسى خا يبل موسى خا نإياسو يدو أمبرلو تبل أما منفس طبب تاي تبل شعب ملؤ كله تهزب خا كامتن موسى غيرو زز نبره تعززت تبل منفس اندحر ملي وس سبعيسي انتي ركبينا نبل دلنا مئزاز بحال ስለዚህ በመንፈስ መምላ አንስናስ ከእዘዛ ይخلان ምክንያቱም ንሰን ካንተ ያለውን መንፈስ ሙሉአት ስለዚህ ነተ መእዛዝ ንዓን ቀሊል ይኸውን በመንፈስ ተመሊአን ንሕና ኸአ በመንፈስ ተመሊአናት መፍቃር ቀሊል ይኸውን ሕጅት ጾታ ይተርፍ መቅላ መፍቃር ዶ ይቀልል መእዛዝ ዝብል ነገር እናተረፈ ይመጽ እንድሕር ዳ መሊእካ ኩሉ ቀሊል ይኸውን ዝካል ይኸውን ስለዚህ ተመንፈስ መምላ أب هوتنا أزي أقداسي نزي زرقت هالو بوينا عيتسكرو جناقة منفس يملأكم مسبلة بيت عملخ زمرت تخونكم تزمروا قال تخوينو نجارت تخونو مسكرنا تخوينو قطاس أبيت عملخ دوايت بالبزعيو أبيت كخا مفكري تعزازي أبصراح بوتا خا مخبر صراحة تاتو مخبري أحلو تخون إذا منفس يملأكم تبل أبسلستيو أبايتي إذا فترة كلا أي معرف بيت سبي إذا فترة رابع أي معرف بيت صلاتي إذا فترة تاشع أي معرف كا بيت منجستي جمارو أب بيت منجستي أب تاشع أي معرفين عن رخبة مالتيو تا خستايتبل أملاخ نسب بملكون مسلون فتير هو يمو أتدم سب دفسس دمو بسب كفسس يتبل السا كستايا منجستي يسو ناي منجست سرح يسو ስለዚህ ኣብ ዘፍጥረት ካልኣይ ምዕራፍ ኣምላኽ ቤተሰብ መስሪቱ ኣብ ራብዓይ ምዕራፍ ቤት ጸሎት ተቐልቂሉ ኣሎ ኣብ ታሽዓይ ምዕራፍ ከዓ ቤተ መንግስቲ ወይ ከዓ ቤት ስራሕ ንርኢ ማለት እዩ ስለዚህ ኣብ ሰለስቲኡ ቦታ እዚ ናይ ኣምላኽ ትካል እዩ ሰለስቲኡ እዚ ካብ ቤተሰብ ዝነቐለ ኣብ ሰለስቲኡ ከዓ መንፈስ መምላእ የድልየካ ኣብ ሰለስቲኡ ስለዚህ ሙሉኣት መንፈስ ንኹን ከም ሰቡት እዚኣ ኣብዚኣ እንድሕር ዳኣ ተዓዊትና أب صلوتنا أب قالن عند حدا تعويتنا كيف كورنا انتحيزنا شد الشربعة تديا قبرهارات نحنا جنا لدحريس كولا حساب نحنا جنا وي أنا جنا دحنا أنا جنا صلوتن مقل قالن كيف كوركو حزه أنا جنا صلوتن من باب قالن كيف كوركو كحزه حجزي إن كلتي إن تاخت أغمانين منفس كمل كحق زنا منفس اندحر مليئنا خا لوط الله مالتي مخنياتو ازي منفس يملأكم زبل لولو نمنتاي كتقمنا يمسيلكم بمنفس كنمرح اما صحاف قدس بمنفس تمرح دم بيبنا لنا بمنفس تملالو سخ ام بيبنا لنا ግን بمنفس ممرحن بمنفس ممللاسن زقدمو منفس مملاء لقاس رابعي معرف اندحر داريخمو يسوس كا منفس مليئو كابيردانوس تملسه بمنفس تمريحه خا أنا برخا ووصعه سلازي حصر زبلت تملأه تمرحه اسك حنساب بلوا تملأه تمرحه من يزمرح اتستملأه منفس اندحر مليئنا نابي يوصلنا مالتيو نابت فقاد منفس زلو يوصلنا فقاد منفس معنا حجه ابيتنا انتايا سبيتنا خنا فكر السنكه منفس اندحر دا مليون سووتن كازازا مالتيو سلازي التملأه يزمرح زبل كاين رسا
تملؤ مالت منفس يملأكم مالت نافت فقادو خا مليسكا نخت مراح حجي رأي وندو بالانشينا بزي ايربورت تاتنا عند حرد ارينايو مقبل غاشا مش حزنا نخيد حجي تقري بفلاي في امريكا دولوسي كتحزو لك حجي قلعو تربشو خا انا خحزو قال خبلو ويا بزخت اسرو الله مالك برتفني وما فتلا عليه خاطريا سلامنتاي نفاس لازملأت نفقاد نفاس طعمتي حدا زي ملأ نفاس نفحنيا ابز قمطو نابز تسو يبل سلازي بنفاس تملأت فحنيا نفقاد نفاس طعمت خم تخون بمنفس تملأ هيوت كا نمنفس قدس طعم يسخو اجي بمنفس مستملأنا بمنفس نمرح يسوع تملأ تمرح ابي هيوتكم كانسي بمنفس مملأكم كلنا خلو كلا يكون دحر بمنفس تملينا كلا يتدرجات خيط بمنفس كأن مرح حمشاي نري الرئيس تحتات النتي من إذا حتى مودة أتان دحر دايلنا رئيسي دقاقة اسكذا فترة 3 شعات رأية እግዚአብሔር አምላክ ድማና አዳም ጸውዑ አበ ያለ ኻቦሎ መንዲ ፍረበልዑ መንዲ ተሐቢሉ አዳም አይተሐብለን ይድብል በሰይጣን አይተሐብለን ንሳ ተሐቢላ ግን ብላ መጽሐፍ ቅዱስ ንሱ ግን ሓደ ከምዚ ምሽ ምኽር ሰብአይን ሰበይትን በጣም እንዲ ድገር መካ حبيرنا نصدف طرح ينيرو تناتو خصايسي كاب كونه دامو نابي حبيرنا نصدف يتسقيلو مبلعس اندافلط يدبلع دلو نسو اسا كنت حبيلا ابلع حجي نستوعب هيوان ابي يالخي نو كما جمريان ادمي تزاريبو اتتزاز كانسا بادمي سمعته حجون እግዚአብሔር هيوان كبلا خنصبه يبلنان رئيس عزاز اندحر كوينوس رئيس انتايو تحتات خاي از እግዚአብሔር من يخزارب دلو حجي ادم سبعي يخزارب دلو ترس مخانس بحد غزي اندحر دات ازز كونكا اندحر كابتي كساي غوديلكا خا زحتت ادم ابي يالخا كابتا اي تبلع الى زاززكو خادو بلعخا اخا يلو تحتات ابغزانا زخون زخونه زبله تحتات سبيت لكم كيتمصوا صحاب قدس يزارب دلو سبعي تحتاتي حج نزي ارخيبين سبيت تحبلي مسبلكاين ابي مسكدا ادم تخجبر نسخنا ابي انت يدرحق ابطقا سبيت ديكون دبل زربا دمصالنا حجت تحتات النترايو رئيسي يزاربو اينا نبل دلنا كمتي سبعي رئيسي سبيت زخونه كريستوس كا رئيس سبعيو سلازي نسبعيو اي تبلع يلو زاربو غدلت اندحر مصي ابت بيت كا زحتت تسبعيو نحنا نايت حدار تشكمت مخانا كنفلط يغبانا نحنا انا نمرح دلنا مش نمنيو بنسبيتو شيء دوله مصحف قدس ناكابدي مش اكاب ناكاب نزابيل هو مغنياتوس ولا مريتا هبه كان يمسول حدا سبعيسي السو بعل حلنا ينيرو اكاب قرب يحيش لا يصبو ነገር ብዙ ተለዎ حلنا نيرو ابي نيلو كوريو مندق غيرو غصو بزراب ابيو غلوا تايدا اخون كايلاتو تاغراتوس دليا نيريلو دحركا كاب غرات وينس ناب غرات حملو كو اخ اختحتا برك دبلصه تزسرح كو دحانيرو خاب غرات وينسي نامتا يخوزدا ناب غرات حملي حجي كوري دي هابنيلو تخا سلطانو كلو ግን አይገበረን እንታይ ዳኾን ከኸሪ ኻገለላቶ ዋ ከምዚሉ ሰዓቢን ምስበለቶ እንታይ ከም ዝወሰደት ትፈልጡት ናይ ቤት መዝገብ ናይ ጽሕፈት ክስታዩ ወረቐትን ገለን ወሲዳ ጽሒፋ ፈሪማ ክስታይ ገይራቶ ክሳብ ክንድዝሲ ሰጊራቶ ማለት ያ ኸይዳ ማለት እዩ حجت يبالاشو ነገር يبلغنا
بيت أكعب يدبل تصحف كل جزء كل الدحر يخوم توقصا بيت أكعب يدبل أكعب بيت أكعب يدبل زابل ولا كستاي تخونت نسبيت الشوط يبله زيت صبو نجر كخونا بتجزا النار آية تملخه إذا كله بيدو السخط حفاظ جبوت حفا زي أبكا زي أبيكا بعد سلطان نديخا بعد كم زنديخا إلاتو يو جن زي كونو نجر كجبر جن أيدلين جن نساء فريمة نتسويات في أتيا نجي سبيت الشيوط يقوله تحت النت ناين نفسه كف بيت سبعي يدل دلله نا أدامي كابزي أي تبلع علوه نهوا ناين بلعني نازبلا زمهارا نسويو بدل مسمت أخا أدام أبي الله خايمبر هو أن من تاي كم زجير كس باي جمرن بأدام يجميرو مخنياتو تحت أتخا رأس سلازخانة رأس ناي بيت نسو تحت سلازخانة بتاع مخنيات زمت قبلتي كونت أنا أدام الساعة زي نبرت كلا تصبقين يرزع عينتي تحتاتون نأملاخي زهبوا زلوا إذا مسايك تكون ذهب كاني دبلو دلوا نأملاخي سبيتي كابتا أم هابتني أمه بلعكو بلايبل كنات تصحف بزخانة هاي تبلعي سلاز بزعبة تحتات النتينا نزارب زلنا رأسي تحتات النت أملاخ كم زيلوه أبسلست عسر شوعات مسكرنا كان رخبائنا أدام كا قال سبيت خاص لز سمعك حجر يخم تماريح النت نايماني نيرو أملاخ عند حراي تبلعو إيلوس كخون زقبوه سبعي دو كبلو زقبوه كمون خي كون كأخ حلو كناخن زقبوه ريخم أدام مريتي حلوه سبيتي حلوه إذا كل حجة تعنوة نسي كابتي بقربا خونك أخت جبروز جباكا زي مقبر أسيو أدام كأك قال سبيتها سلذ سمعك أمه كابتا كاباي تبلع إلى زعزوسكها سلذ بلعها مدري بزعبها رقمت تكون كل زبن هيوتك نجرا كابا بزعري كتبلع خايد بالله سلذ أود عيا يمت إليرو حجنا نبز عار مت إلا مالتي بزي شخو نيرو مدري سمعين እግዚአብሔር كفترة خلا كابتا معلتي أجن رقمت تكون له تصبق مخانو زرعي أتاخلت بقول كله تصبق مخانو رأي دبل مخنياته بزي إيشخ بزي تخربايو سلذ رأيو إيشخ أنت خربان دحر حاتيات زبق علي مالتي حاتيات زم صومي شاد شينا مثلا نخون تا يفكر تبل كن رأينا يفكر تبل رأسي يفكر لازم كلهم أكلات بطعم يزفكرهم حدا معلت رأسكم حوا حزي لكم أي فلتني بفتو بطعم يزكناخن تأدفريو تملسوا يدبلو كخيت صنيحه دعنك فن دحر زري ايوسي تعالى يدبل طعامي غداتهم ايدلني تزخف كمان رأس دحر حميم اذا دنقص دبلو مخنياتو خاب زخونه قلق موصو يكلني حاجه زي موصو قلي موصو خاب زخونه اكل رأس دحر حميم كاله جن كاب رأسي ازاز مالتي سلازي ابزي اسك حنت قال كنبب ذا يفكر تبل رأسي يفكر تبل إذا كله مثالين أبنتنان بحكي كريستوسي تمالدينا بزعبا أقل قلوتنا مهار نيرناسي اتي كنقرحو زلنا اتخن مهارو زلنا اتأرآيو أوخن وسد زلنا أب قدمينا زلو كم سبعي قدم سبيتو أب قدمينا زلو كريستوسي حج كلهم تم أبنتات رأيوه كم تكريستوس يقرز ولا لكم يزبل قداماي سلازخونه بخرس سلازخونه كم تكريستوس زرعيكم مالتي تا بخرس كلا ايكونه تنزري قداماي مالت كلا ايكونه اب قدميت صنيحوس زرعي زمهر زعلم زسلطن مالتي سلاذ كم تكريستوس يقرز بلالكم كم تكريستوس زفقركم كمو غريب اب افسون كا ناب اخل سبعي لان بلك عمل اتبصحنا كريستوس كسع نبصح يبل تمعقن تري ولكم من كوين له
ክርስቶስ ሕጂ እንታይ ማለት እዩ ምስ ሰብ ተወዳዲርካሲ ንሰብ ኣርኪብካ ክትቅድሞ ትኽእል ኢኻ ብድሕሪኡ ክትጎይ ትኽእል ቀዲምካ እንዲኻሲ መወዳድርትኻ ነይሩ ንዑ መዓቀኒኻ ነይሩ ትምልኣት ብፅሕና ክርስቶስ ክንበፅሖ ይንኽእልን ኢና ዘመንና ሙሉእ ግና እንታይ ንኸውን ተመጣጠርቲ ኣሜን ተመጣጠርቲ ክንበፅሕ ከየቲ ንኸውን ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ቅድሚት ዘሎ ክርስቶስ ምእንቲ ክንቀድሖ እዩ ሰብኣይ ቀዳማይ እንድሕር ተባሂሉ ካብ ሰብኣይ ዝቕዳሕ መሊ እዩ ታብ ድሕሬና ዘላ ሰበይትሲ ካባና ትቕዳሕ ስለዚ እዚኣ የፍቅር ትብል ርእሲ እዚኣ ከነንብባ እዚኣ ኣገዳሲታ ተውፂኻላ ይፅቡቕ ነይሩ ኣብዚ ኤፌሶን 5:25 ከምቲ ክርስቶስ ንማሕበሩ ዘፍቀራ ኢሉ ይጅምር ኣቱም ሰብኡት ኣንስትኹም ኣፍቅሩ ርኢኹም ክጅምሮ ከሎ ርእስ ለካ ንዓኻ ኢሉ ይጅምር ዘፍቀረካ ለካ ንዓኻ ኢሉ ይጅምር ብድሕሪኡ ንሱ ከዓ ኣፍቂርካ ኢኻ እስኻ ከዓ ኣፍቀር ትብለካ ከምቲ ክርስቶስ ንማሕበሩ ዘፍቀራ ኣቱም ሰብኡት ኣንስትኹም ኣፍቅሩ ታዓንቶ ይደንበብና ሽዑ ክርስቶስ በቃሉ ገይሩ ርኢኹም ትበቃል ምዝራብሲ ናይቲ ፍቅሪ እዩ ፍቅሪ በቃል ይግለጽ ብዘረባ እዩ ዝግለጽ ብእህን ምሂን እዩ ዝግለጽ ጉድለት እንድሕሪኡ ይነግሮም ነይሩ ኣበይኖም ገይሩ እንደቀ መዛሙርቱ ዝተዛረቦም ኣሎ በዘይ እኩብ ኣብ እኩቡን ዝተዛረቦም ቃል ኣዝዩ ኣገዳሲ ቃል ኣዝዩ ኣገዳሲ እዚ ናይ ቃል ሕጂ ዝዛረብ ዘለኹ ናይ ዘረባ ድሓር ቁርብ ፀኒሕና ክንመፅኦ ኢና ብቃሉ ገይሩሲ ሓፂብዋ ኢነታ ማሕበር ዝብል ዘሎ ስለዚ ኣንስትና ክነፀብቐን ንኽእልሲ ቃል ኣምላኽ እናተዛረብና እዩ ንሕና ነንብብ እሞኒ እቲ ዘሰላሰልናዮ እናምፃእና ንዕአን ከዓኒ ዘሎ ጊዜ ኣብቲ ዕድል ተረኸቦ እናተዛረብና ቃላት እናተዛረብና እንድሕር መፂና ርኢኹም ትምሕፃብን ትምፅባቕን ትምፅራይን ትዕጣር ወይስ ገለ መንቀብ ዘይብላ ሰበይት ፅብቕት እንድሕር ደኣ ንምነ ኮይንና ከምዚ ክትኮነለክ ባይዘወይ ሰበይቲ ንሰብኣይ ኣይትሰርሖ ሰብኣይ ከዓ ንሰበይቲ ይሰርሓ ብዙሕ ጊዜ ርኢኹም እቲ ኣድካሚ ኣብ መወዳእታት ሓዳር እውን ክቐፅል ኣይክእልን እዩ ከምዚ ክኸውን ኣለዎ ከምዚ ክትከውን ኣለዋ ሰበይቲ ዝብል ንሰበይቱ ክሰርሓ ኣይክእልን እዩ ክሰርሓ ኣይክእልን እዩ በዚ ፈፂሙ ስቕልካ ብዘረባ ኣይኮነን ቃል ኢኻ ትዛረብ ወይ ሰብኣይ ከምዚ ክኸውን ኣለዎ ኢልካ ትኾኖ ዘለዉ ጥራሕ ኖ ቃሊ ኣብ መንጎ ቃሊ ዝልውጠና ቃሊ ድሰርሓና ስለዚ ክርስቶስን ማሕበሩንሲ እንታይ ያራኺቦም ቃል እዩ ተዛሪቡ ኢየሱስ ተዛሪቡ ብዙሕ ኣብ ማሕበሩ ኣፍሲሱ ድሓር ኣብ መወዳእታ እንታይ ኢሉ ኣብ ዮሃንስ 15 ሳላት ዝነገርኩኹም ቃል መልኡለይ ንጹሓት ኢኹም ፈሲሱ እንዲ ቃል ብቃሊ ምሕፃብ ዝርከብ ብቃሊ ምፅራይ ዝርከብ ሪኢኹም ኣለኹም ካብቲ ደጌታት ናይ ነህምያ ሓደ ደገማይ እዩ እቲ ደገማይ ቃል ኣምላኽ ክሰምዑሉ ዝወፁ እዮም ገዛና ኣለዎ ዶ ደገማይ እዩ ሕጂ ደገማይ ኣለካ ድዩ ቃል ወፂኻ ትሰምዓሉ ቃል ወፂኻ ተንብበሉ ሰሚዕኻ ከዓ ተስማዓሉ ምክንያቱ ኣብ ቤተን ይመሃራ እንድሕር መን ይመሃረን ኣብ ቤት እስኻ ኢኻ ካህን ቤት ኣነ ካህን ቤት ስለዚ እዛ ናይ ቃል ብጣዕሚ ክቐድማና ይብለንን የንብባ እንድሕር ኮይነን ካብ እንልዓል እንወስኽ ንሕና ንምራሕ ቀዳሞቲና ንምራሕ እታ ብቃል ትብል ምሕፃብ ምስ ኣፅረያ ቀፂሉ ከዓ ኣብቲ እንታይ ኢሉሎ ርእሱ በጃ ኣሃበ ቀፅለለይ ሕጂ ታደለኻ ክሳብ ርእሱ ዝህብሲ እታ ምእንቲ ንርእሱ ንዕኡ ምእንቲ ከቁማ ትብር ትሪኡ ኣለኹም እታ ሰበይተይሲ ናተይ ናይ ሓላለይ ኢለ دحاسبا سبيتسي إذا وفرز خجبر الله لني إدم الله قال أملاك سي تزاربا كذا حيوت كاتهبسي كيد تخيل ناي فقر نجار كهلوانا الله ودي هذا أوكي بدحري صوبوتون كومون نتن أنستم كم سجوم جيرم كفكروان يجبوهم يعتبر الله هذا صوبوتون كومون نستم كم سجوم حج كم سجوم سي فقري أب متحف قدس كن رأي خلنا أنت مثل كم بتسايك إن بتسايك خم نفسها أفكر رأياتل حجي أب كل من دحردي أخو ما فقري مس من تاي أعتقد كم نفسهم جيرام كم نفسها غير كان بتسايك أفكر رأياتل ريخهم تحتنا جنا كفقرة فلاح فقري نبتسايك خم نفسها خاتفكره بتحتنا جنا كابا خابليس كاتريو تري لهم ننست توهيبون دلو سبعة يابليس أن ما أنت خريعة تحتنا يتوهيب دلو تحتنا أبليس أن كريعة تعزز زبلن زلو سبعة أبليس كن رأيه بلوسي زبل كستاي زلو مالتي أبزي أجن توم صوب أتجن كم نفسهم جيرام تايك جبرونا له كفكرونا له
ቀጽኢሉ እንድሕር ዳርኢና ይዝን ሰብ ንስግኡ ይከናኸኖ ይሓቀይ አዋ ስለዚህ ኣብ ሰበይቲ ኻስ እሱን ምእንቲ ንኽንገብር ኢሉ እዩ ቀጽኢላ ዘላ ድሕርቲ ርእሲ የፍቀር ዝበልናዮ ቀጽኢሉ ዘሎ ይከናኸን ወይ ከዓ ይሓሊ ኣብዚ ኸመይ ኢና ኸዓ ኣብዚ እውን ከምቲ ክርስቶስ ንማሕበሩ ዝከናኸና ኢሉ ምስተዛረበ እዩ ሰብ ንስግኡ ይምግቦን ይከናኸኖን እምበር ሓደ እኳ ዝጸልኦ የልቦን ኣካላት ስግኡ ስለ ዝኾንና ክርስቶስ ከምኡ ንማሕበሩ እንታይ ይገብራሎ ይከናኸናሎ ሽዑ እንታይ ይብል ብድሕሪኡ ከምኡ ኸዓ ሰብኡት ነንስቶም እንታይ ክገብሩ ይግባእ ሕጂ ረኣይዎሞ ኩሉ እቲ ካብ ክርስቶስ ዝረኸብናዮ ኢና ናብዚ ነምጽኦ ዘለና በዚ ምክንኻን ንረክብ በዚ ንከናኸን በዚ ንእዘዝ በዚ ምእዛዝ ንቕበል ይድብለና ዘሎ በቃ እዚኣታ ሰብኣይ ከምዚ ኢኻ ቅድሚ ምባሉሲ በቲ ቅድሚት ትመጽእ ዘላ ርእሲ ናይ ክርስቶስ ርእሲ ቀዲማ እያ ሰብኣይ ርእስኻ ክትጥቀመሉ ከለኻስ በዚ ኸዓ ንዓኻ ርእሲ ኣለካ እዚ ማለት ሲ ስኻ ኸመይ ኢኻ ኣብዚ ስደይ ተኣዘዘ ደይትሰምዕ ገለ ትብል ኣለኻ ኣታስኻ ኸመይ ኢኻ በዚ ኸዓ ርእሲ ኣለካ ሕጂ ካብዚ እንዳተኣዘዝካ ናብዚ ምእዛዝ ትረክብ በዚ እንዳተኸናኸነካ ክርስቶስ ንዓኻ እስኻ ኸዓ በዚ እንታይ ትገብር ርኢኻ ኢኻ ትገብር ዘለኻ ማለት እዩ ሰብ ትዝረኣዮስ ይደግም ኣሎ ማለት ክርስቶስ ንዓና በኽሪኡ ወይ ቀዳማዩ የርእየና ኣሎ ንሕና ኸዓ ነንስትናስ ከምኡ ናይ ምርኣይ ነገር ናይ መምሃር ነገር ክንገብር ሪኢኹም ሰብ ንስግኡ ይከናኸኖ እምበር ዝጸልኦ የልቦን ኢሉ ኣካላት ስግኡ ስለ ዝኾንና ክርስቶስ ንማሕበሩ ይከናኸናሎ ስለዚ ንሕና ኸዓ ኣንስትና ክንከናኸን እዩ እዚ ነግረና ቀዳማይ ቆሮንቶስ 7:33 እውን ከምኡ እዩ ንሰበይቱ ሓሊ ከም ዝኾነ እስኪ ቀዳማይ ጴጥሮስ ነውፅእ 3:7 ቀዳማይ ጴጥሮስ 3:7 ኣቱም ሰብኡት ጸሎትኩም ምእንቲ ኸይዕገት ከም ምስድኽምቲ ፍጥረት ከም መዋርስትኹም ንጸጋ ህይወት ጌርኩም እና ኣኽበርኩም ወን ከምኡ ምስ ኣንስትኹም በእምሮ ንበሩ ይብለና ኣብዚ ኣቱም ሰብኡት ምስ በለ ጸሎትኩም ከይዕገት ይብላሎ ማለት ክስማዕ ጸሎትሲ ምስምማዕ ቀድም ይሓትት ሓቀይ መስዋዕቲ ቅድሚ ምቕራብካ ዝሓዘነ ሰብ ከይህሉ ዘቐየምካዮ ሰብ ከይህሉ ይድብል ዘሎ ስለዚ ሰብኡት ኩሉ ግዜ እታ ቀዳመይቲ ምስኦም ዘላ ሰበይቶም ስለ ዝኾነት እቲ ጸሎት ምእንቲ ኸይዕገት ምስታ ሰበይቲ ኻስ ከም ምስ ድኽምቲ ፍጥረት ከመይ ትነብር ንዓ ሓጒስካ ንዓ ነገርካ ምስኣ ዘለካ እናወዳእኻ ጸሊ ኣዳውካ ልዒልካ እዩ ዝብል ዘሎ ሓደ ፍጥረተን ይድዛረብ ዘሎ ከም ምስ ድኽምቲ ፍጥረት ይብል ካልእይቲ ኸዓ እታ ትገርም ከም መዋርስቲ ንጸጋ ህይወት ከዓ ትብል ኣላ ሕጂ እንታይ ማለት እዩ እቲ ካልኣይ ብፍላይ ከም መዋርስቲ ንጸጋ ህይወት ኣብዚ ዓለም እዚአን ኣንስትኹም እምበር ኣብቲ ዝመጽእ ዓለምሲ መዋርስቲ ንጸጋ ህይወት እየን ኣይትኽሰርወን ሰንከኣ ንዓኹም ኣይኽሰራኹም ትምስአን ዘለና ርክብሲ ኣብዚ ምድሪ እዚ ሰብኣይን ሰበይትን ኣብ ሰማይ ግና ከም መላእኽቲ እኳ ኮይኑሲ መዋርስቲ ንጸጋ ህይወት ኢና ክንጥንቀቐለን ዝግባአና እየን ይድብለና ደሎ ኣብዚ ብሰብኣይን ሰበይትን ጥራሕ ዝውዳእ ኣይኮነን ዘለዓለምነት ዝበሃል ቀጻሊ ነገር ኣሎ እታ ሰበይትኻን ኣደደቅኻን ዝኾነሲ ምሳኻ ኸዓ ኣብ ሰማይ ስኻ ንፋለጥ ኢና ሰብኣይ ሰበይቲ ግን የለን ቶም ሰዱቃውያን ሓደ ሰብኣይ ከይወለደ እንዳበለ 7 በፂሖም ሓቀ ንላግፂ እዩ ንሱ ከምዚ እስኪ እንታይ ትመልስን ዝብል እምበር እንታ ኮይና ኢሎም 7 ክሞቱ ግና ኢየሱስ ክርስቶስ ትንሳኤን መላእኽትን ይዛረብ ስለ ዝነበረ ይኣምን ኣይንብልን ኢና ኢየሱስ ንሕና ኢና ብመላእኽትን ብትንሳኤን ንኣምን ጎይታ ግን ብዛዕባ ትንሳኤን ብዛዕባ መላእኽትን ምህር ስለ ዝነበረ ንምሕጫጭ እዩ ከምዚ ኮይኑ እሞ ኣብ ሰማይ ሰይትመን ክትከውን እያ 7 ድሕር እትዮማ ገለ ኢሎም ኣምፅኦሞ እንታይ ኢልዎም ኣብኡ ጽሑፋትን ሓይለ ኣምላኽን ሰኣን ምፍላጥኩም ትጋገዩ ኣለኹም ኢሎም
ስለዚህ ቶም ጽሑፋት ተንታዮም ማለት እዮም ኣብ ሰማይሲ ከም መላእኽቲ ኣምላኽ እዮም ኣሜን ኣብ ሰማይ ከም እንታይና ከም መላእኽቲ ኣምላኽ ጾታ የለን ከም መላእኽቲ ኣምላኽ እዮም ዝኾኑ ኣብኡስ ምእታው ምትእትታው የልቦን ይብል ሓይሊ ኸንታይ እዩ ሓይሊ ኸ ናይ ትንሳኤ እዩ እንታይ ዝብል ራእይ ውሉድ ኣምላኽ ምዃንና እቲ ኣቦ ኸመይ ዝበለ ፍቕሪ ሃበና ደይሉ እንታይ ከም ንኸውን ከ ገና ይተገልጸና ኣሎ ንሱ ዝግለጽ ግና ከምታ ዘለዋ ክንሪኦ ኢና ንዕኡ ከም ንመስል ከዓ ንፈልጥ ኣለና ኣብ ኤፌሶን 7 ድሕር አንቢብኩም እንታይ ይብል በትን ኩሉ ዝመልከሉ ሓይሉ ነዚ ናይ ውርደት ስጋና እንታይ ክገብሮ እዩ ክልውጦ እዩ ስለዚ ጽሑፋትን ሓይሊ ኣምላኽን ማለታይ ማለት እዩ ከምዚ ኢሉ ሰብኣይ ነብርን ክልወጥ እዩ ይድብሎም ዘሎ ብሓይሊ ኣምላኽ ክልወጥ እዩ ናይ ትንሳኤ ውሉድ ክኸውን እዩ ምእታው ምትእትታው ኣየድልን እዩ ሕጂ ካብ ሰበይትና ኢና ንጅምሮ ማለት እዩ ሰበይተይሲ መዋርስቲ ጸጋ ህይወት እያ ምሳይ ምድራዊ ጥራሕ ኣይኮነን ክንሓስብ ዘለና ትኽንባዳደል ከለናሲ እቲ ክንበኣስ ከለና ኣብ በደልን ኣብ ካልእን ኩሉ ክንበጽሕ ከለና እዚ ንብሎ ከም ሓዳር ናይ መላእኽቲ ይኮነን ትናብራና ርግጽ እዩ ግን ክንመለስ ከጥዒ ዝግብኦ ግና ክሳብ ዝኾነ ይኹን ኢልካ ምኻድ ግን ኣየድልን እዩ ስለዚ ኣብ ሓደ ግዜ ስንታ ክንዝክር ኣለና ክልተ ነገር ዘክሩ ኢልና ተሓንቲ እንታይ እያ ድኹማት ፍጥረት ሓቀይ ዘክሩ ድኹማት ፍጥረት እየን ካልኣይ ከ መዋርስትን ጸጋ ህይወት እየን በዚ ክልተ ዝተጠንቀቑ እዩ ዝብለና ዘሎ ሰብኣይ ክፈልጦ ዘሎ ኣብ ርእሱ ከቐምጦ ዘሎ እዚ እዩ እታ ምስኡ ዘላሲ ድኽምቲ እያ ከምቲ ክርስቶስ ንማሕበሩ ነታ ድኽምቲ ድሞተላ ዘፍቀራ ኩሉ ዝኸፈለ ንዓኣ ክብል ንሕና ከኣስ ኣንስትና ከምኡ ዋጋ ክንከፍል እዩ ዝነግረና ዘሎ እጅታ በእምሮ ንበሩ ትብል ኣዝያ ኣገዳሲት እያ ኣብ 24 ምሳሌ ዲ ቤት ሳላ ሰለስተ ነገር ክስታይ ከም ዝኸውን ነገር ሓቀ ቤት ሳላ ጥበብ እንታይ ይኸውን ይህነጽ ሓቀ ሳላ ምስተውዓልከ ይጸንዕ ሳላ ፍልጠትከ ክቡር ነገር ይመልእ ሕጂ እቶም መሃንዲሳት ክሰርሑ ከሎ ንቤት ንሓደ ቤት ሲ ሰለስተ እዮም ዘፍስሱ ጥበብ የፍስስሉ ምስተውዓል የፍስስሉ ፍልጠት ከዓ የፍስስሉ ሕጂ ቤት እዩ ሓዳርና ከዓ ልክዕ ቤት እዩ ንሰብኣይ እንታይ ይጠልብ ካብ ሰብኣይ ቤትና እንታይ ይጠልብ ካብ ሰብኣይ ኣእምሮ እዩ ይጠልብ ብቐደሙስ እንታይ እዩ ርእሲ እዩ ካብ ሰበይቲ እንታይ ይጠልብ ጥበብ ካብ ሰበይቲ ጥበብ እዩ ዝጠልብ መጽሓፍ ቅዱስ እታ ደገኛ ሰበይቲ ኣፋ ብምንታይ ድያ ትኸፍቶ ብጥበብ ገለ ይድብል ሰብኣዩ ዓው ይድብል በቃ ንሕና ዓው ገለ ኢና ንብል እንድሕር ዳ ኣሎ ምላሽ መጺኻ ኸመይ ንብል ገለ ክትብል ጸናሓ ትነፍስ ሓቀ ሕጅቲ ጥበብ ኣብአን ስለ ንስእኖ ኢና መሊስና ምስተባራዕና ንሕና ክልቴና ቢምቦሪ የድልየና ማለት እዩ መጥፋእቲ ሓዊ ክንዲ ድኾና ብጥበብ ስብልኡ ምላሽ ክልቴና ቢምቦሪ የድልየና ካልእ መጥፋእ ሓዊ ይደድልየካ ሽዑ ንሕና በእምሮ ምንባር ምስኣናስ ንሰን ከዓ ብጥበብ ምምላስ እንድሕር ዳ ተሳኢንዎን ክልቲኡ ሉ ዝገይሩ ትገዛስኒ በእምሮ ዝነብር የለ ብጥበብ ዘብል የለ ድሓረይ ፍልጠት ኣብ መንጎ ኣይሰርሕን እዩ ክልቲኡ እንድሕር ዳ ዘየለ ኣበይ ዝተሃንፀ ኣበይ ዝጸንዐ እቲ ፍልጠት ክቡር ነገር ክመልኦ ገዛና ክሰራ እዩ ድመልእ ዘይኮነ ዝጎድል እዩ ዝኸውን ማለት እዩ ትገዛ ስለዚ ኣዝዩ ኣገዳሲ እዚ ከም ምስ ድኽምቲ ፍጥረት ከም ንመዋርስቲ ንጸጋ ህይወት ምስ ኣተንሲ በእምሮ ነበሩ مستوعال نبرو بمستوعال نبرو السنكا ناتن زربنا له السنكا بطبب عفن ندحر دا بطبب كفيتن بقى دقسنا لنا نحن حقيزي سبب ندحر تحت تزاري بكا بين خاي تعبدني خا يحجزك اي تخسته نخت غودل مالتي تنرسنا نخزحل يخؤلو سلازي ناتنا طبب ناتنا امرو يدلي وي مستوعال ناتنكا طبب اب مخفات اف بفلاي نسن ندحر وسيخن حجي ابت امريكا سبيتو حريموا قلملت حريموا اندي قلقلت سنه انت ايدي دخوم مسيلكم حج نحنا وحداتين تنقالاتنا بفلاي تزارب تسقلنا منيخ نبل ندحر دا اخوينا كابزيتات كنوصا لنا نمبر بزوح نزارب ندحر كوينا قلطيفو زربا يودعكا استنك معات قالات يدلون اي تخلنني خا زربا بزربا ندحر بصيا اي تخلنني خا
شعنا متى خاطأتو نابيد خحجزك كويسو ودي خا تنقلات تودي أنت تزربازي تودي النبي خد كيد بدحريو تدبهال تبايلي ناتك نسنجن فلفلا خزارة باين كخداين بعلا خندخا جميل كلني خزارة تخفيتي يبقى خداين حرام مود أتخت عجسات هالنجار لك خاني سايتقبر دي تدلي نجار شعو ناين وان مت أبيزر تبهال قول عزق عبيك اللي تبهال كتيا بزقستاي حجي اتي قدامنتنا عند حردا تحليو جن ما يقوم نجار يدوم لكم صوت كلاتنا خابر سيا جميرة تي بوزيشن عند حر عقبنا يو تقدامي يكو أنا كمرح زلني كمهر زلني كفكر زلني ندابلنا عند حردا أخينا تناتنا بوت عند حر حيزنايو تناتن بوتا خا እግዚአብሔር نعنا خرد عنا إيمانتي إحنا منفس مسملا أنا ست مئزاز عن توريخهم ودو مئزاز هيبو من موسى كم وها خنرخبوين عملاخ مسكن سلازي ذا صلاتكم كي قتبل أب كم يكون تات كوينا إن نصلي نع إنسي أب كم يكون تات كلوا نصلي مخناتهم مسوي خا زقرب كايو مسواتي حاو خا يدب لكم هذا حاو خا ويبصاي كاي أكلكا حزينات الكان دحردها لاسي مسوات خا قدفونا مغربا يدلني سمعوا يلن مخناتو تفقر يقدم بس سبيت خدي جبر كايو ينسوا صلاتكم كي عقت زبل زلو نتا أبقون خازلا السبيو هذا خم قد خم فترة مستوعل كلايكا كم نتسقى موارستي وات دسايبل أفسمايسي سبيتي كريا إسكول حنسه واو بلوجهم ما جهم بلوزي أبس بقى كخسرس أيدلن بقى سأنا عايز أنا نع أمالتك كم نتسقى موارستي وات زي جزياوي بتجزياو حدا زعبي نجر لوس كن قبري بلنا مالسي هوت سبعي بسبيتو تسبابي رو تتدرق أمي كابجويت أنت راح بسبعي مخنيات كا نافكم زعينة أنت ودقت أمنت خوينا تصبوا أيكون سلازي موارست بتسقى هوت كعيا بعلت بيتي أبز مدرت راح يكونتن أبز سبيتيا أبز سماي جنت بمعرز مقالو موارستي هوتها سلازي تحقاقي زي مساء نعاي كوينا نعا خوني قالنا بلنا كنا بري قبعنا أملاخ تمسكنا يخون سلازي خمت فترة أب أكلاوي كستاين أو كستاي كنقبر كان قلبي قبايو عيوتات سرحات كاب عقمن العلي خيال علا يخون قال أو خلنا مش على هذا جزء أبتي عدنا كومبلين دقبر الله بقى ريموت حسكا مكيار تلفون قال يبلا مالسي ساعات حسبتي بزح حال خلق باب دقة سرحين أبقى زخ أخمو سرح الله ونحجي بستخال متن تي دخم فترة أمين كاسي تي زدلي حجز العقمان زخونا نجار جلز زخونا نجار محلاي كدلينا يوم علتيه حنتي داير ساعة حدا جزء تقدم مجمرة أقرم أبي ولد أبنا بعد زموت سلوسي عد الرخيبة يوم علتيه مس فاستر هافتم تفضلوا فاستر هافتم تسفهم كار مسؤول خيرنا مالتيو نعنا يومي بحنسابي للنسي عد الرخيبة بقى رئي يوم مالتيو كيدنا شعو فاستر هافتم يعلو لهم نير خافت على لهم أملاخ زخلو دخامكم سي بقى مودعتا غيرو لو غليلس يعلو لهم نير مالتيو دحر دقر مكاتهم نايك أدم أبوتات تناتهم عدمي عدل دلو كمي ورجاتات يوم نيرهم تهيبلو ولد أبدأ أنت هاللو قليلو مالتهم كجمرة خلوتنا أدم سابهم زي ولد أبدأ أنت هاللو ولد أبدأ أخندق زي دخيمو كوينيرو ولد أبدأ بوا إلى مسحر حدا على علي لومنا حدا جزي نوح قعزة تقعزنا إلومنا نوح قعزة مستقعزنا توم مسوم زقوا عززنا ورو حال يوم لومسي ولد أب كما يلخا إلومنا دحر كم اللي سلام مش نيرو أنت كم تجاوبوا تفضلوا نتابع على بيتهم كم يالخي إلهما سبيت خا دحان إلاتهم ولد أب دحان الله ده سايبله بروخات عبيتي توم أيركبنا لهم تقريصي أفتمان جوزم حج سمانيات سبعة دلو قريص أو ما يمنتي قدمي أم زنبرة أيم صون نفسي توم نايزهم سمانية ولدي
ግን ዝገርሙ ሰባት እዮም ነይሩ አበት ሓዛ ሰበይቲ ዝገርሙ ሰበይቲ ደሓናላ ሰብኣይ ደሓናላ እዮም ደለው ቢወልዳ ደስ ትብለኒ ኩሉ ግዜ ዝክሪያ ዘረበኦም ከመይ ኣለኺ ደሓን ወልዳ ኣብ ደሓናላ ብዙሕ ኣይወረስናን ግን ቆረብ ዕድል ረኺብና ቶም ናይ ኣቦታትና ብናኣሽቱ ዋላ ክሰምዕ ከለኻ ይገርመካ ነንስቶምሲ مرعتي يبلو دقي 8 9 كوي مرعتي يبلو مرعت كلهم مسرع ايواسي ولا بتختخي لهم كلهم خلتيهم سلام بلازي مرعتي يبلو دس ايبلن مرعتي بقى كل غزي مرعتي انا اي توريسون يرتتخو مصينا نيرتتخو كمزي ابزربا خلتك اصبق نيرومي لو مش اتاكينا نغابابر كاكندي نجر نفتح قلطيفنا نفسبينا خستاي نغبر مش حساو اي نبرن قدم يلومخ قال حسوت يخاتبل نتدحسو زلو سب انتي تبلوني خا حساوي تبلوني خا انتي تبل قال حسوت يبلو اندا زاربه خلو قال حسوت يبلو اسو حومي نتحوم سخا من انتي فليو كابت حسوت قال حسوت عند حري لوم خا اسخا حوي خا تزاربو دلخا جن قال حسوت حساوي أقبابي تفينا دلنا مالتي حجي أي ورثنا ناي مص تصبق بحلي تصبق كبرتات حبرتسب أي مص مالتي تقوري صلو مالتي عاده وازي تقوري صلو مالتي برنا او 50 الكاب بتر دخلت كازي سلام بالله مرعتي عند حري لك كنا انا عند ابله اتقونجو خلات اني شيء كلا زفلت اسب اي مرعتي لهم ودو اتي حاليوت مالتي اتخبري اجي اتم ولدنا خاخم تفلطهم اتو زبلوا من تصحفات ونبعلو فتحنا بعلو النور زخونلو اتي تخبابير كامن بار بدحريهم كو اند خدا عند عركبكم اذا دحانيكم قاليكم تخونيكم نعش تصبيكم تديهاليكم تقدم انت تعرف كدي خص اببا قال اندابلكا كواي ولا تمحركوا ايديكين بخمزلو وين دخبرو نتي سباي كبوري قال زبالسي معري دخ خيد كوي مخاد نبعلو اجي اتمصحف قدساوسي አይፈልጦኒዮም ገለይና ነብሎ መንበረይ ፍልጠት ናይት መጽሐፍ ቅዱስ ምክንያቱ መጽሐፍ አይሁድነት አለው ምክንያቱ ኦርቶዶክስ ክንሪያ خلنا መጽሐፍ ኦርቶዶክስ ክንሪያ خلنا በመሎቲ አይሁድነትን ክርስትናን ዝጠመረ ስለዝኾነ ተስርዓት ንሱ ይሐቀ ስርዓት መውስቦና ከመይዲ መጽሐፍ ቅዱሳዊ ይሐቀ እንዳጓል ከይትካ ሀቡና መባል ካበ መጽ ገዝም ከምንታይ መጽ عتروتات مقبار أفدق مربيلات كلا يوحنس عند حد داريهم خبي متيز تعتقد خبي متيز أبو داس زبهل خبي متيز كل بهلنا بهل مصحف قدوس حزننا 4 معلت محزان رأسخا من صاي عفل بخا موقع قاريط أمكا بنغير حزن كله تبهلي أيودنتي بملو حجي اتي حدارات كأن دحري خايتي سرتوسي ناي مصحف قدوس كستاي الله مالتي تم ولدسي كابون التبقسي حجي كما يالخي دحان سمكا ولاب دحان الله سلازي بزي اتقاليلنا يا مالتي سبعي دحانا سبيت دحانا لا سبعي دحانا الله سلازي سبيتسي كل غيزي خترق دلواي مالتي نعاسا ناتا ديدحان نايت سبعي ديدحان ناتا دحان ناتو دحان إلنا دحق وصيرنا بزح حدارنا خن هنصوينا مالتي كال بزيكاتي ابتي سغا نجر دخام زلون تنسي حرسي حمام زياده انا بانيو سلازي بخلو يحليو لن يكناخنون زبلنا ازيتاتيوتي مس دخمت فطراتن كنرين كلنا ابتي نفساو نغرن كا عند حد ارينايو كنقبرو زلنا حجي قلخ نغركم عنتوي بزعبا قال املاح مزرابينا مش نزارب نيرنا طعم قالكا طعم قال حجي كندي نخون مملا سايد ليكم مني مغبين دحر قريبنسي واو طعم نبلس كندي ايتملسو لي كنديهم كندينا سئلنا نبلع ويس كندي نخون
طعم يصبحخي نبل حكي إذا حسبوا له إذا زربا إذا نعن صبغ يزمن مغنيات خشنا أخلوا أسخ تحبوس قليلا يندقبروا زلوا جزت نفسي أكالا نتناي نفس نجارا سمعتها كن حلوس كدلينا بنجلس تنخون إذا كاتق على أملاخ نمهرنسي تخلص زجبر لنا زبالة مجبز قرب ندحر كوينو قرب كله طعم بال هيابات ندحر ماتيكم مدناق ها أزوي أقداسي سمعتها نحلوه كم زي مسانستن دماتنا كأينو ودادر سيتخصتو أي تبلوه يلان شعو بدحريو يلان أودادير كاسة بيت قامالت يلان بدحريو نفسا بالطعم كنت نقول سمعتها بالطعمي كنت نقول لني قبا اسكو مثال 30 حدا نزز بلو زلهم مثال 30 حدا 10 شمونتن اتا دغኛ ሰበይቲ ጥራሕ አይኮነትን እትሰብአያ ኻ ደጊዩ ምክንያቱ ነትንስናታ ውሕልነት ነትናታ ዝግበረሉ ነገር እትበአ ንጉሆ ተሲአ ትሰርሓሉ መብራህታ ዘይጠፍ ንቀሕቲ ሰበይቲ መግብ ብንጉሁ ተዳሉ መብራህታ ብለይቲ ዘይጠፍ ሰበይቲ ሲ እሱ ከንታ ይገብር ነይሩ ደቃ ተሲኦም ንትምርቲ ክኸዱ ከለው ድኾነ ንበሎ ደሓን ብርኽቲ ይብልዋ በቃ መግብ ተዳልዩ ጸንሕ ኢሎም ብርኽቲ ይብልዋ ሰብአያ ድማ ትብል سبعايا دما اساترح يكونتن دق سبيت سبعايا دما بزحات انست صبو زغبر اللوا نسخغنا نخلن تبلصين يخي ايلو يندا بخال ازراربا راس خلن يخي يبلن اسك مسكنا اسك راس خلن نبلن اسك نفتنا ديبلنا ينسك نبل هذا غزي ننحنا وسيدنا هذا خت موتني ايل هجي ديبلنا يسك نبل نجمر صبغ نجر نت نفسنسي كالعلو حف كبلن زخل نجر مالتنا تندحان انتايلنا لنا قديمنا ناتنا دحانيو إلنا لنا نخلن تبلص يعني خصغر اسي خلني خي قال مبال مزراب بطعمي زي اقداسيو اب حدارنا صبغ نجر كمصي ننعد نعدا كم بيتنا ننبر أبيت ناسي جيمس قالوا أتحجي خمسة خص حفتة قال له تبل أب سبيت خاخه أب قال بقى مقولوا الحياة نسبيت خاخه حجة الصحف مرأيه نسان عقوخة حجوسي مبرهتها بليتي تقف أنت مال دي نتبيت كوع سر حدا لا مالت كوع نقوم مستسوق العود زي أبي رباركم برخت الد قال لهم ما خدوا مالتي سبعي كأي قدفني بزحات صبوز جبر الله أي كم أخن سخت بلتين أترأس خلن قال له هاي خير مالتي واو كم يندق تنفسي سن نفس مالت سمعتي اللي من تاي بها تفطر كده من تاي حقوس فطر سبيت اندحر تحقوس أخي نعخا من لسكا مالتي دحر نعخا من لسكا نجرسي جباريو لازم خلن تبلت إياني خي تبل قال سمعتها نحلولو اب حسابات كم تصخلوها مالت مرحتينا نحن حق المزراب نحن ترايتي مجمرتا قدامايت بوتانا قال كم زلو خوينو كن نتنمصو حسابك ببزح منقدتات كرنعاتون ريئين زمصو حساب نقبلو اي نقبلو كمزي ناي مسمع كلتنا عاب انت خونه صبقي كمزي تحتواينت كمن فلت إلكي دبل رأسخا كستاي مجواز زدقوس زبالة زيتات كله أتي أفتي نفسا زهاس زبالة جودا نجار كان رح يجب أنا يقول سيا 13 شعاتة سكن رأي 13 شعاتة أتم صبوت أنستخم أفكرون أمه أي تمررون حجيزي زود زربا زهاسي زربا كبيد بفلاي كبد زبالة دحر دربينايو نم الرايو
ንምምላሱ ከምዝ ማለት እዩ ኢልካ ንምምሕያሹ ኩሉ እዚ ኣይሰርሕን እዩ ብጣዕሚ ከቢድ እዩ ስለዚ እቲ ብዝተኻለ መጠን እቲ ጽሑፍ እንታይ ይድብለና ኩሉ ግዜ ዘረባኹም ብጨው እተቃመመ ብምንታይ ብጸጋ ይኹን ሕጂ ዘረባና ብጨው ዝተቃመመ ብዘርእ እንድሕር ደኣ ክኸውን ኮይኑ ከዓ ደድሊ ነገር ኣሎ እንታይ እዩ ብጨው ዝተቃመመ ብጸጋ ዝገብሮ ኢልና ምስ ሓሰብና ናይ ግድን ጨዋት ከነብዝሕ ኣለና እዚኣ ከዓ ኣብታ ጸሎት ኣብታ ቃል ኣምላኽ ሕጂ ኣብያተ ክርስቲያናትና ኣብዚ ከመይ ከም ዝኾነ ይፈልጥን ግን እተን ዝበዝሕ ኣገልገልቲ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ደቂ ኣንስትዮ እየን ኣብ ጸሎት ንሰን ኣብ መዝሙር ንሰን ኣብ ዲያቆን ንሰን ኣብ ሚዳታት እውን ዳርጋ ንሳተን እየን ኣብ ኩሉ ኣበይ ያለው ሰብኣይ እዩ ሕጂ ኣበይ ያለና እዩ ስለዚ ከም ርእሲ ከም ቀዳማይ ነቲ ቦታና ነቲ እግዚኣብሔር ኣባና ዘቐመጦ ነገር ከነኽብሮ ኣብኡ ክንነብር ይግባአና እዩ ስለዚ እዚ ከቢድ ዘረባ ሃሳይ ዝኾነ ኣዚና ክንጥንቀቐሉ ይግባአና ካልእ ኩራ ዘይምዝራብ እዚ ሓዳርና ብጣዕሚ ዘፍርሶ እዩ ካብ መፍትሑን ሽግር ምህዳም ዘይምዝራብ ምክታት ስቂልካ ሰሙን ምኻድ ተቂልካ ወርሒ ምውሳዱ ገዛ እዩ ሕጂ ኣብዚ ከዓ ዝፈርስ ዘሎ ተሓዳራት ኣብቲ ስቕታ ንሕና ስቕ ክንብል ኣይተፀዋዕና ብፍላይ ሰብኡት ክንዛረብ እዩ ዘለና ክርስቶስ በቃል ብዙሕ ተዛሪቡ ብምትብባዕ ከዓ ብዙሕ ነይርዎ ምትብባዕ ከዓ ብዙሕ ነይርዎ ዝከኣላ ገበረት ኣተባባዓይ ነይሩ ጎይታ ኣተባባዓይ ነይሩ ተተባባዕ ቃላት ናይ ምትብባዕ እዚታት ኣብ ኣንስትና እንድሕር ደኣ ኣምፂናዮ ንሓዳርና እዩ ንዓና እዩ ዝምለሰና ስለዚ እተን ሰለስተ ነገር ኣይንረሳዕ እቲ እምሮናትና እዩ ሓዳርና በእምሮ ንምርሓዮ ካብአን ጥበብ ክድለዩ እዚ ጥበብን ኣእምሮን ኣብ ሓዳርና እንድሕር ኣሎ ከኣኒ እቲ መኽሰባት ኣሎ ማለት እዩ እቲ ደስ ዝብለኩም ኣብዛ ገዛ እንድሕር ዳ ሪኢኹም ማዛ ናይ መወዳእታት ኢለ ኹደ ኣብዚ ገዛ እንድሕር ዳ ሪኢኹም ብዝገዝኦም ሰብኣይ እቶቱ ይጎድልን እያ ትብል ሓቀይ እቶቱስ እንታይ ይገብርን ኣይጎድልን ይብል መመሊስ ይውስኽ ምክንያቱ ኣብ ገዛ ዝቀሰነ ሰብኣይ ኣብ ደገ ይባላሽውን ዕሩፉ ኣእምሮ ስለ ዘለዎ በቃ እቶቱ ይበዝሕ በቃ ኣብ ቅድሚ ሰራሕተኛታቱ ሞጎስ ኣለዎ ኣክቲቪቲ ሰርሕ ኣእምሮ ድሓዞ የለን ዝብፅፆ ነገር የለን በቃ ኣብቲ ገዛ ሲ እታ ሰበይቲ ተታሒዙ ስለ ዝኾነ እቶቱ ኸቶ ኣይጎድልን ስለዚ እቶትና ጥዕና ናይ ኩላህና እቲ ዘድሊ ዘበለ ጽቡቕ ነገር ኣብ ቤትና ክመጽእ እንተደኣ ኮይኑ ከም ሰብኡት ሕጂ ንንስቲ ማለት ተባሂለኔ እንደለዋ ንሰን ንሕና ከዓ እቲ ክንኮኖ ዘለና ካብ ምፍላጥ እዩ ድጅምር ስለዚ ርእሲ ኢና ከም ርእሲ ንምራሕ ትእዛዝ ነቐብል ቀዳሞት ኢና መራሕቲ ኢና መምርሒ ንቕበል መምርሒ ንሕልፍ ንምህር ንእዝዝ نفكر نكناخن نحلي حجي إذا كل نحد دع خوينو إتكريستوس أبانا زجبر إتزجرمكم إتكريستوس أبانا زجبر إنا نجبر دلنا إتقدماي إتبخري أبانا زجبره زرعنا يو نحن خاء نجبر لنا مو هذا جزء قويتاخ مهر كلوس نحدا بزو حد يقول له إتزقورو زحدا جن نتز عداية مسرخبوس تداي كفل كان يلو أجنيغو دحراب زخم محار زرعي وأنت إذا بزح حدا كارلوس أبتمبر محار قديفو أبيو قال له والدي تفلت ديخو زي حدا قال الناس بزحي نمحارو نحنا بزحي بز زلو رئيسنا نمحارو بكريستوس نمحارو نفكرو زبزحي أبزخ ندنات وكمان نقبرنينا جن بزخ نحنا كافت قدامين دارنا نحن قدامين نرئي أملاخ تمسكن يخون قويتا أرئينا بجبرن بقالن كإيلا نيرو يدبلنا بمنتين بجبرن
بقالن موسى خ بمتاين كيلا نيرو بقالن بجبرن ناي موسى انت ياتبل بقالن بجبرن ياتبل ناي غويتا خ بجبرن بقالن ياتبل يعني بفكم عندهم جبر هذا شاب عي معرف موسى خ طبب ግብጽ ተማረ بقالن بجبرن برتع ياتبل تبع 14 لقواس ዘሎ بزعبا غويتانا ግን بجبرن بقالن كعلي ياتبل تاي مالتي بجبرن بقالن يسوس قدم قال جبري يزغبر بجبري زريك جبري زريك يبزح رابع معرف ريخم لكم مس ديابلوس تصلي دبو تصيمو دبو اب 50 معرف شو انت كبل جميرو كتصوم كلخا يبلكا صيمو كتصوم كلخا تصليو كتصلي خلخا محيرو محار بجبري دحار قال يزربك ስለዚህ ዚው ኣብ ህይወት ክርስቶስ ለሞ ብዙ ሐሳብ ተዘለዎ ቃል አቀድሙ ይኮናል ግብር ቀድሙ ገይሩ መናዓብ ምስተባህሉ አጋሮም ከሐጾም ጀሚር እኮ አይድብል ዝገበርኩ ወሪኹም ወደለኹም ከምኡን ተገበርኩም ብፁዓን ይኹም ኢሎም ንሓድ ሕድኩም ከምኡ ግበሩ ስለዚህ ግብሪ ይዘቀድም ክርስቶስ አሜን ነዚያ በግብርን ብቃል ጸይሙ ጽሙ ጸልዩ ጸሊ እግር ሐጺቡ ሕጸን ቃል بدحريتي قداماي ክርስቶስ بخورنا بجبري حجتان مرحبيت كا كدليناي اب جبر بفلاي اب جبر اندحر كم بيت مرحتي كم بيت صلوت مرحتي كم بسرح بوتا مرحت ويا بهاجر دحر جبري طفيو اندحر زيل لخوينو سب منتاي كسب جبري يو زيادة قانقا تزارابي سلازي أبيتنا نحنا صوت حجي بوتانا نحس أبوتانا نرخب كم تقال زي أبي هرزب لنا أبتو بوتانا نخل نحنا زيادة نحنا هنا تحتت نحنا هنا أدام ينبرس شمس بيتنا يتصوع عني حجي وانتخنا بغنياتو نحنا هنا رأسي اسكي حد سبب دلنا يدنينا نسألي بز استمهرنا يو قبل بنازل ترى فزبله كعريو علن النبلوسي حسب اسكي دنني لنا بزلنا يا نصلي حلفنا علنا قداموت نحنا هنا سبعي مالت مجمرتا بملكع أملاخ التفترة تبعتاي سب قداماي سبعي مالت قداماي مالتي سبعي مالت رأسي مالتي ناي بيتو كاهن زتصلي قال زمهر ممهر بيتو اسكز اند حسبنا خذكركم الى ابينا غوديلنا زلنا بصلوت اندحر غوديلنا بدحريت منفساونت بزح كغودلويو اب قال منباب اندحر دا غوديلنا اتي حدار بزح كغودلويو مخنياتو بمنفس نملا يلنا كابت بمنفس مغدال كا اتحدار ديطعوي نغرنا امص ناب قولي مص دقاس انديو صبو زردو يزراكاني لو صبو زردو اي زراكا كميلو دا ازخر داد مصيو بس دقاسكم صلا مصيو زرو صلوت مسغودلي صلا عدل نخرداد ركب قال مغدال مسمصه صلا عدل ركب حج ابزن كلت تسكي نرايوت هيوتنا مو كنوسنينا حج كنوسنينا بزاينا نوسن ناي مصلاي اكستايسي نمرحو دلنا تغزا بصلوت سبيت خاحس كحيزه صليدي قال زنببكو يمقلادي نما قلدينا تاي حج انا سباي مو نعيز نغرن نعي حلفنت رئسي ناي رئس نغر مو انتايو ممهار سبيت خايكو مفقار سبيت خايو ملاي سبيت خايو حجن رأينا نابزن كلتا زينسي تعاوت يهلونا تمنفساو حيلنا سنرأيومو نوسن كا ناي نباب جيزي كودل لينا جيزي مفلاي كويدت لينا ناي معاسي حيلكم وقحت هاديو
ممسايدي حيلكم أبينيتيا أفتاق زيتي أس كل يرأيكم قرب جزء وسد دابلكم أم بابلوه لو مساب كاب نباب تفي أم رأي زلو تحيلي جن كم من باب متى كأتان باب يكونين ولا نسمع عسي حلفا نباب يكونن من بابيو أزيو مساتي أزيه وتناز غيره بعلنات مزحف كنريو خلنايو حجي منفساونت نكبر هبت جزانا كلاتنا منفساونت نكبر منفساونت نكبر سبيت استرعيني سبيتي ترعيني كتصلى خلخو ترعيني قال كنبب كلخو زي أنا والناس كنتصلى خلاتنا جزانا نايمن بزح صلوت نايمن بزح قال تمنفساونت امن يبزح حجي بوتانا حديقنا لنا مالتي اندحر غديلو قالو نابت بوتانا اينا نملس حجي سيتي سبعي زبلنا نغرسي ابت بوتانا مهلاونا ايو نتتفطرن لنا لو علامه كنبرو خلنا ايو تقداماي زبلنا قداماي كنكون خلنا ايو بخلو قداماي እንዳወሰና እንጸልጨው እዚያ ሳይገበር ኳን ንብሎ ናአምላኽ ንበሎ ብልብና ንበሎ አይድለና ንዓውልና ምጸላይ ግዳን ክንወስን ስለዘለና ኢሎም መዓልቲ كم تكريستوس زفق على الناس تفقرنا خارعي وتفقركم نسبيتكم نسبيتي زلنا حجون نرأيه تمال خمينيرو تميزانو تعاقنوا رأيه نرأيه خلاتنا كريستوس سنة يقبر سلازلنا يكونن زفقرنا زلو كفقرنا سلازلو وي دخومات يوم نحنا قد دخومات يلو سلاز حسبيه أب كندانا مويتو جنا دخومات حتى أنس لزخوناي زخول فقري زي قبّا الناس تقبلنا نحن خلنا نستناس كم وخنكون ما أنت خايو كم تي كريستوس نمحبرو سبعك عن سبيتو خم ما أنت خوني فقرنا نرأيو كاب قالينا قوديلنا كاب صلوتنا قوديلنا كاب تحبرت مس أملاخ سلز قودلنا يخم وخوين دلو تزي تعير كب مس كريستوس مسترسنا زي تعير كب مستأكلنا خاوخين الله مالتي أبزن الملس اسكبت حانت تقص زبلنا يا خاص كن حسب كم مسدخم تفترت كن حجزن زلنا كن دقفن زلنا كن ألين زلنا مخانا دخومات بلنا الله بتحاد خاء موارث تنصقا هيوت كائن موارثتين اب سماي نريين مسانا زلواي بزخلتيوس مسانستكم بأمره نبوري لنا مصحف قدس اسك منفس ملأنا نقولنا أملاخ حجخ منفسك ملأني بمنفسك خملأك قال كخن ببي صلوت كتصلي اسك ندا وسنا بس اسك نحلنا نبل كلاتنا نحلن دانيال حلنا يدبل تحل تمحلانيو نابت تكبر زمصاكا اسك نحلنا بزا صلوت زي اس نحلن كسرعينا من باب غيزي كسرع مساخا غيزي بلونا أملاخ كهلوني غيزي نصلوت كهلوني غيزي نقال أملاخ نابلنا خاص كنصلي حنسا
أنستنا أنتي قبر زازان أي زازان ناتن كوينو أنا جن كفكره إلنا اسكن وسن نحل أنا جنتي كاباي كريستوس زداليو إذا أنا خاب أزر خبص كحلفوي كم حلال فوي إلنا نوسن حسن